بعد موت والدتها، بتجبر تعيش مع عيلة غنية، لكن ابنهم بيحول حياتها الجحيم. بتتبناها عيلة غنية بعد موت والدتها، لكن ابنهم المغرور بيحولها لخادمة ليه. بيحكي مسلسلنا عن بنت فقيرة بتتقلب حياتها فجأة بعد موت والدتها، لكن التغير ده ممكن يكون للأسوأ ولا للأحسن. تابعوا معانا علشان تعرفوا ايه اللي هيحصل لها. بيبدأ ملخص النهاردة مع بنت جميلة في بيت كبير، وبتحكي ان مش السعادة دايما في المال، انت ممكن تكون غني لكن وحيد، وبكده المال ما يكونش له اي لازمة. نرجع قبل كده بيومين مع نفس البنت وهي في بيتها الحقيقي، واللي بيظهر عليه انه بيت ناس فقيرة جدا. بنعرف ان بطلتنا اسمها شيا، وبتشتغل في بيع اللبن علشان تقدر تعيش هي ومامتها، بس بيظهر انها بتدور على حاجة مهمة وبتطلع سلسلة اللي هنعرف اهميتها بعدين. ومامتها بتكون وراها علشان تقول لها انها تبطل شغل لانها سابت المدرسة خلاص وملوش داعي شغلها ده. وبتكون مامتها شغالة خياطة وبتغسل الملابس، لكن شيا بتقول لها انها عايزاها تبطل شغلها ده علشان كده هي هتشتغل في توصيل اللبن بدلها. بتلاقي شيا سلسلتها وبتاخد مفتاح العجلة وبتخرج علشان توزع اللبن، وبنشوف شيا وهي بتغير شكل شعرها علشان تقدر تشتغل، لكنها بمجرد ما بتخرج بيقابلها الديانة وبيوقفوها علشان عايزين فلوسهم منها. لكن صديقها فينج بيخرج وبيساعدها تمشي، وبيقول لهم انها لازم تشتغل الاول علشان تديكوا فلوس. بتشكره شيا وبتاخد عجلتها واللبن وبتمشي. وفي كافيه راقي بنشوف بطلنا هان وهو قاعد على جهاز، لكنه بيشوف واحد وهو بيتخانق مع صديقته السابقة ومقعدها بالعافية معاه وبيهددها بالسلاح، لكنه مش بيعجب بالوضع وبيقرر انه يساعدها. وبعدها بيضرب الراجل وبيرميه بره الكافيه، بس لسوء الحظ بيخبط شيا وبيوقع منها ازايز اللبن اللي بتنكسر كلها وبتقع على الارض. طبعا شيا بتتعصب عليه وبتقوله انه لازم يدفع لها، لكن الشخص بيقول لها ان هان اللي ضربه ورمى عليها وهو اللي المفروض يدفع لها. فبتطلب من هان انه يدفع لها الفلوس، لكنه بيرفض وبتتخانق هي معاه، بس سلسلتها بتقع في شنطته من غير ما تاخد بالها. وبيوصل بعدها لينج اخو هان علشان ياخده للمدرسه، كمان بيدفع لشيا فلوس اللبن وبيمشوا، لكن شيا بتلاحظ ان السلسله مش معاها فبتلحقهم بعجلتها. بنشوف بعدها مجموعه من الطلبه وهم في اتوبيس المدرسه، والمدير بيكلمهم وبيقول لهم ان ده اخر تدريب ميداني ليهم. فواحد من الطلبه بيسال على هان ولينج، بيقول له زميله ان لينج راح يدور على هان، لكن فجاه بيظهر مجموعه مسلحه وبتهجم على الاتوبيس وبتخطف الطلاب. اما عند مامة شيا بيتصل عليها العملاء علشان اللبن لسه ما وصلش، وبيزعقوا معاها وبيهددوها انهم هيشتكوها. فبتعتذر لهم والدتها وبتخرج تدور على بنتها وبتتصل عليها، بس شيا وقتها بتكون بتطارد عربيه هان علشان السلسله. ووقتها بيكون هان وصل لمكان الاتوبيس وبيوقفوهم هم ويخطفوهم، لكنهم بياخدوا شيا معاهم هي كمان، وبياخدوا من الكل تليفوناتهم وفلوسهم وبياخدوهم على مكان تاني. فبتحاول شيا تشرح لهم انها مش معاهم وانها بياعة لبن، لكن محدش بيسمعها. بس لينج بيقول لها انها لو قدرت تتصل بالشرطه هيديها 1,000,000 جنيه، بس هي مش بتصدقه. اما عند مامة شيا بتكون لسه بتحاول تتصل عليها، لكن للاسف وهي بتعدي الطريق عربيه بتخبطها، وبعدها بياخدوها فينج وصديقه شيا للمستشفى. في نفس الوقت بتكون مامة شيا سابت المكوى على اللبس ومشيت، وللاسف بتكون المكوى ولعت في اللبس ومسكت في باقي البيت. نرجع للعصابه والتلاميذ وهم بيطلبوا منهم يطلعوا اللي معاهم، وبيظهر ان التلاميذ مستسلمين وبيقولوا لهم هنديكوا فلوس. بس شيا بتسال لينج لو عرضه حقيقي وهيديها الفلوس، بيقول لها ايوه بس تلاقي وسيله اتصال. وبتقدر شيا انها تعمل خطه وتضحك على الخاطفين علشان يسيبوها تمشي، وفعلا بيسيبوها. وبتطلب منهم تليفونها وبيكون هيديهولها، لكنها بتقول لهم ان سلسلتها في شنطه هان وهي عايزاها. فبيروح هان معاها لمكان الشنط وبيقول لها انه هيديها 500,000 بس لو طلع من هنا سليم. فبتقرر تعمل خطه لكنها بتفشل، والخاطفين بيكتشفوها وكل الطلاب بيلوموها لانها عرضتهم للخطر. بس بيجي تليفون لواحد من الخاطفين وبيقدر التلاميذ يتعرفوا على صوته لانه بيكون المدرس بتاعهم، وده كان اختبار ليهم من المدرسه لو هيقدروا يدافعوا عن نفسهم. بس هم طبعا بيكونوا فشلوا في الاختبار، وبينتهي الاختبار وشيا بتطالب هان بالفلوس، بس هو بيقول لها انه مش هيديها حاجه لانها كانت هتتسبب في قتلهم لو كان الخطف حقيقي. وبتاخد شيا تليفونها وبيجي لها اتصال من فينج بيبلغها ان والدتها عملت حادثه وفي المستشفى وعايزه تشوفها. وعند مامة شيا بتوصل السيده شيان وبتطلب تقابلها لانها كانت هتتبرع لجوزها بكليتها لو ماتت. بس فينج بيتعصب عليها وبيقول لها انها لسه عايشه، لكنها بتقدر تقابلها وبتقول لها انها جايه تطمن عليها وتشكرها لانها هتنقذ جوزها من الموت. بس والده شيا بتطلب من شيان انها تربي بنتها وده شرطها الوحيد علشان تتبرع بكليتها بعد الموت. فبتقبل شيان بالشرط وبتقول لها انها تكون مسؤوله عنها لحد ما تخلص تعليمها وكمان تجوزها. بعدها بتموت مامة شيا ومش بتلحق تشوف بنتها. بتتصل شيان على ابنها هان وبتقوله انهم لقيوا كليه لباباه وهيدخل العمليات كمان شويه ولازم يروح لها. بيوصل هان للمستشفى وفي نفس الوقت بتوصل شيا اللي بتفضل تعيط على موت والدتها وبتعرف انها في العمليات علشان ياخدوا الكليه منها. فبتروح لشيان وبتتخانق مع
مع شيان وبتضرب هان وبتقوله ان بسبب باباه هي ما لحقتش تشوف مامتها، بس شيان بتقدر تهديها وبتقول لها انها بدل مامتها، وبتخرج مامة شيا من العمليات، لكن شيا بتفضل تعيط وتصرخ اول ما بتشوفها وبتقول لها انها بقت وحيده في الحياه وما عادش ليها حد، لكن شيان بتاخدها في حضنها وتقول لها ان والدتها وصتها عليها ومن بكره هتعيش معاها في بيتها وتكون بنتها. بالليل بترجع شيا مع صحابها لكنها مش بتروح البيت، وبتديها نان صاحبتها شيك من هان لكنها بتقطعه وبترميه، وبيناموا التلاتة مع بعض في الشارع. تاني يوم الصبح في بيت شيان بنشوفها وهي بتطلب من اللي شغالين انهم يجهزوا البيت لاستقبال شيا، فبيسألها هان لو ناوية تجيب شيا بيتهم وبيكون معترض، لكن هي بتقوله ان ده الوضع الجديد ولازم يتعود عليه. وبترجع شيا بيتها لكنها بتتفاجئ بان البيت محروق، فبتتخانق معاها صاحبة العمارة وبتقول لها تدفع لها فلوس الخساير. شيا بتقول لها انها تدفع لها لكن والدتها ماتت النهارده وهتبدأ تشتغل من بكره وتديها فلوس، لكن شيان بتوصل وبتدفع الفلوس لصاحبة البيت بدل شيا. بعدها بتاخد شيا على بيتها وبتعرفها على البيت وبتقول لها ان ده هيبقى بيتها من النهارده، كمان لو محتاجة اي شيء تطلبه من الشغالين، وبيظهر انها بتعملها كويس وبتهتم بيها. لكن شيا بتكون زعلانة على والدتها بس هي قبلت تعيش معاهم لان دي وصية والدتها. شيا بتروح بعدها على اوضتها وبيروح لها هان وبيسألها عملت ايه في الشيك، بتقوله انها قطعته، فبيسألها ليه مش كنتي عايزة الفلوس، بتقوله ان الشخص اللي كانت عايزاه علشانه خلاص مات والفلوس ما بقاش ليها اهمية عندها، بس هان بيقول لها انه مش قابل وجودها هنا وممكن يديها ضعف المبلغ وتمشي من بيته، لكن هي بتصرخ فيه وبتطرده من اوضتها، فبيقول لها انها عارفة مكانه ولما تهدى تيجي تاخد الفلوس منه. بيجي الليل وبتروح شيا اوضة هان وهو نايم علشان تدور على السلسلة بتاعتها، بس هو بيصحى وبيحس بيها وبيطردها من اوضته وبرضه مش بتعرف تاخد السلسلة. تاني يوم بنشوف شيا وهي لابسة كويس وبقت جميلة، ولما هان بيشوفها بيظهر انه اعجب بيها لكنه بيخبي احساسه. بتقعد شيا تفطر مع هان ومامته وبتقول لهم انها قدمت لشيا في مدرسة هان، بس هان بيعترض لان دي مدرسة الطبقة الغنية وهو مش عايز حد يعرف ان ليه علاقة بواحدة فقيرة زيها، بس والدته بتقوله انها قدمت خلاص على انها خطيبته، فبيتصدموا هما الاتنين من كلامها وبيكونوا معترضين، لكن شيان بتقول لهم انها اخدت القرار خلاص وبتحذر هان انه يضايق شيا. بتجهز شيا وهان علشان يروحوا للمدرسة سوا، وفي العربية هان بيحذر شيا انها تقول انها تعرفه. حتى بيوصلوا المدرسة وهان بيعرف الطلبة على شيا انها الخدامة بتاعته واللي عايز منه اي حاجة يبقى يطلبها منها. ده طبعا بيعصب شيا لان بيعاملها وحش، بس شيا بتتفاجئ بصاحبتها نان في المدرسة فبتسألها ايه اللي جابها هنا، بتقول لها انها طلبت من باباها ينقلها المدرسة دي علشان يكونوا سوا وهو قبل، فبتفرح شيا لانها مش هتكون لوحدها في المدرسة. بتاخدها نان بعدها وبتفرجها على المدرسة، وفي المدرسة بيشوفوا مجموعة من الطلبة بيتنمروا على طالب تاني وبيضربوه، وبتكون شيا عايزة تروح تساعده لكن نان بتقول لها انهم جايين للدراسة مش للخناق. لكن بعدها شيا بتشوف ولد بيتنمر على بنت وبيخليها تخدمه، وبيظهر انها مش قادرة تدافع عن نفسها. بيوصلوا بعدها للفصل ونان بتقول لشيا ان المكان اللي هي فيه كان لبنت بتحب هان، لكن لما اعترفت له بحبها طردها من المدرسة، وبتقول لها ان هان هو الخصم الأسوأ في المدرسة، بس هي بتقول لها انها مش خايفة منه. بيدخل بعدها المدير وبيقدم لهم تيان مدرس المادة بدل لان ما اتصاب في اخر تدريب ميداني، وبيدخل وقتها الطالب وانج اللي كانوا بيتنمروا عليه، فبيسألوا المدير ايه اللي عمل في وشه كده، بيكذب عليه وبيقول له انه خبط في شجرة، لكن شيا بتكون لسه هتقوم علشان تقول الحقيقة للمدير وانها شافت الطلبة وهم بيضربوه، بس نان بتلحقها وبتشدها من لبسها وتقعدها، لكن للأسف بتتسبب في قطع الزي بتاعها بالغلط. وفي الاستراحة بين المواد بتخيط نان زي شيا، لكن شيا بتحس ان في حاجة غلط، والدليل انها لما بتخرج بيه الكل بيفضل يبص عليها ويضحك، فبتسأل نان لو خيطته صح، بتقول لها ايوه وبتتفاخر بقدراتها قدامها، بس بنشوفها وهي مخيطة الزي بطريقة وحشة زي ما يكون ديل أرنب. وبيكون هان في الوقت ده منتظر شيا بس بيتعصب وبيكون عايز يسيبها ويمشي لانها اتأخرت وهو مش عايز يرجع معاها، لكن السيد هانيون بيقوله ان شيان امرته انه يستناها. بعدها بتجيله البنت اللي طردها لانها اعترفت له بحبها وبتترجاه انه يرجعها المدرسة، لكنه مش بيرضى، لكنه كمان بيطلب لها الامن ياخدها بعيد عنه. وبتوصل شيا عندهم وبتشوف المنظر ده، طبعا مش بيعجبها الطريقة اللي هان بيتعامل بيها مع البنت، لكنه بيزعق لشيا لانها اتأخرت، وبعدها بتركب معاه العربية وبتكون زعلانة. بيوصلوا البيت وبتلاحظ شيان ان شيا متضايقة، فبتسأل هان لو هو ضايقها، بيقول لها انه اصلا ما قابلهاش علشان يضايقها، لكن هي بتشك فيه برضه وبتطلب منه انه يروح يراضيها، لكنه بيرفض يروح لها، فبتهدده شيان انها ترجع التلسكوب اللي طلبه، لكن هو بيقول لها لا، وبيروح لأوضة شيا. وبيظهر كده ان هان مهتم بالتلسكوب ده جدا، بس هقول لكم ليه بعدين. وفي أوضة شيا بتفتكر اللي حصل مع وانج والطالبة، بنعرف انها حزينة بسبب انها ما قدرتش تدافع عنهم وقتها. بيدخل عليها هان بعدها الأوضة، بس شيا بتقوله انه ما ينفعش يدخل عليها بدون إذن لانها بنت ولازم
بيخبط قبل ما يدخل، بس هو بيعملها بكل غرور وبيقول لها ما تنسيش ان ده بيتي واقدر ادخل اي مكان من غير ما استأذن. كمان بيفكرها انها وعدته انها هتمشي وتسيب البيت قريب، وبيهددها انها لو ما عملتش كده هيخلي حياتها جحيم هنا او سواء في المدرسة، وبيسيبها وبيمشي. وبتقعد شيا تعيط وبتكلم نفسها انها لو ما كانش بسبب وصية مامتها بانها تكمل تعليمها كانت مشيت من بدري. تاني يوم في المدرسة بتقابل شيا هان وبتضربه بالغلط، فبيتعصب عليها وبيقول لها ان عقابك تجيبي عصير وتوزعيه على الفصول. وبيكون لينج معاه وقتها وبيقول له ان اللي بيعمله غلط، بس هان بيقول له انها الخادمة بتاعته وهو حر فيها. وبيظهر ان لينج مهتم بشيا، بس للاسف شيا بتقبل تعمل اللي هان قال لها عليه علشان ما تعملش مشاكل في المدرسة. وبيعرفوا الطلاب بالخناقة اللي حصلت بينهم، علشان كده بينشروا اشاعة ان شيا حامل من هان، والخبر ده بيوصل لشين من زميلتها زي. بنعرف ان شين معجبة بهان لكنه مش معبرها. نرجع لشيا بعد ما جابت العصير وبتروح توزعه على فصل هان، لكن بمجرد دخولها بيرمي الطلبة عليها الزبالة. وبيحاول لينج انه يحميها، لكن هي بترد عليهم وبترميها عليهم تاني، وبتقوم بينهم خناقة كبيرة. وبيظهر ان شيا بنت مش عادية وهتقدر تتحداهم. طبعا هان بيكون متابع كل ده من بعيد ومستغرب. اما فصل شيا بتروح لها زي وشين اللي بيسألوا عليها، فوانج بيقول لهم انها مش هنا وممكن يوصل لهم رسالتها. فبتضربوا زي وبتقول له ان دي الرسالة اللي عايزين يوصلوها لها، بس بتدخل وقتها شيا وبتدافع عن وانج. فبتحاول زي تضربها لكنها مش بتقدر تصدها برضه، وبتقول لها انها لو حاولت تضربها تاني مش هتسكت لها. فبتدخل هنا شين وبتقول لها انها لو قربت من هان هتدمرها، وانها سمعت اشاعة انها حامل منه. لكن شيا بتقول لها ان دي اشاعة وهي ملهاش علاقة بهان، وبتقول لها كمان انها مش عايزة تشوفها تاني. فبتخرج شيا وهي متعصبة منها. طبعا كل الفصل بيبقى فخور بشيا لانها قدرت تتحدى المتنمرين وتدافع عنهم. اما عند هان بيتعصب على الفصل بتاعه وبيزعق فيهم وبيسألهم مين اللي عمل كده، فبيكذبوا عليه وبيقولوا له انهم كانوا يقصدوا المدرس، لكنه مش بيصدقهم وبيحذرهم لو عملوا كده تاني مش هيعديها. في كافيتيريا المدرسة بتكون شيا قاعدة تتغدى مع نان، وبيجي لها وانج وتشا وكمان مو. دول بيكونوا الطلاب اللي بيتنمروا عليهم في المدرسة، وبيبقوا عايزين يكونوا اصدقاء شيا علشان تحميهم من هان. فبيعرضوا عليها اكل وبيكون اسماك، لكن هي عندها حساسية منه فبترفض. فبيزعلوا منها لانهم فاكرينها بترفض صداقتهم، بس هي بتاكل منه غصب عنهم علشان تراضيهم. لكن نان بتحذرها من الحساسية، ولما شيا بترجع الفصل بيظهر عليها اثار الحساسية وبتفضل تهرش كتير لان الحساسية بتبدأ بكده. فبتسألها نان لما هي عندها حساسية ليه اكلت، بتقول لهم انهم صعبوا عليها وما حبتش تكسفهم. والمعلم تيان بيكون وقتها بيتكلم عن النيازك، وبنشوف هان وهو معاه قطعة منها. بيرجع بعدها فلاش باك لما كان مع حبيبته اللي بتحب النيازك وبتآمن بتحقيق امنياتها، وبيوعدها هان انه هيجيب لها حتة منه. بنرجع للوقت الحالي وهان بيكلم الحجر وبيقول لهم انه قدر يجيبه لكن هي فين. وفي الفصل بيطلب تيان من شيا انها تطلع تعاين الفازة وتقول لهم لو هتعرف الفرق بينها وبين المزيفة، لكنها بتكسرها بالغلط. وبيزعل تيان جدا، فبتقول له مادام زعلت تبقى حقيقية. وبعدها بنشوف شيا وهي مع تيان وبيقول لها ان الفازة غالية، كمان هو استلفها من المدير ومش عارف هيقول له ايه. فبتقول له انها هتدفع تمنها، لكن تيان بيقول لها انها غالية جدا ومش هتقدر على تمنها، وبيقول لها تمشي وهو هيتصرف. بترجع الفصل بعدها وبيسألها زمايلها عملت ايه، بتقول لهم انه قال لها انها مش هتقدر على تمنها، بس كمان ما عملهاش حاجة. فبيقرروا انهم يخرجوا سوا بالليل لان شيا ما انطردتش من المدرسة. بتوافق شيا على اقتراحهم وبتقول لهم انها تاخدهم مكان مميز. بنشوفهم بالليل وهم خارجين سوا ومعاهم لينج اللي بيكون سعيد لانه مع شيا، لكنه بيتضايق لما فينج بيوصل. وفي الاثناء دي شيان بتطلب من هان انه يخرج يدور على شيا لانها اتاخرت وهي قلقت عليها، وبتهدده تاني بالتلسكوب علشان يخرج يدور عليها. فبيضطر انه يسمع كلامها. ونرجع للشباب وبيكون لينج متضايق من فينج لانه بيلاحظ اهتمام شيا بيه وقربهم من بعض. اما فينج بيتضايق لما بيعرف ان شيا مخطوبه لهان، لكنه مش بيبقى عارف الحقيقه كلها وانها خطوبه مش حقيقيه. لكنه بيزعل وبيقوم ويسيبهم، وبيظهر عليه انه بيحب شيا لكنها مش واخده بالها. لكن فينج بيجيب له مجموعه من الحي علشان يتخانقوا معاه وبيطالبوه بالفلوس اللي عليه، ويا الدفع يا الضرب. ووقتها شيا بتشوفه وبتقرر تتدخل لانها حشريه، سوري لانهم اصحاب يا جماعه، لكنها بتزود المشكله بينهم، وده اللي بيخليهم يدخلوا في خناقه مع بعض. الكل بعدها بدا يضرب في بعض وبقت مردغانه، حتى لينج اشترك معاهم رغم انه مش صديقهم، بس الخناقه بتحب اللمه. وكان في واحد من افراد العصابه هيضرب شيا، لكن هان بيحضر في الوقت المناسب عكس البوليس اللي بيوصل متاخر، وزي اي بطل بينقذ البطله يعني، وبيلحقها وبياخد الضربه بدلها. هيرو بصحيح. بعدها الشباب بيطلبوا من البنات ياخدوا بعضهم ويتكلوا على الله لان الخناقه شكلها مكمله للصبح. فعلا العصابه بتتجمع تاني وبيضربوا في بعض من تاني، لكن بيجي مجموعه اكبر من الاولى. فبيسالوا فينج هنعمل ايه دلوقتي، فبيسالوا لو بيعرف يجري. بيقول له فينج طبعا، بس بتسال ليه؟ بيقولوا له هنجري طبعا، هي دي عايزه سؤال؟ وبعدها قالوا يا فكيك
عليك، لان الجري هنا كل الجدعنه مش نصها بس. بيرجع هان لبيته ومعاه شيا اللي شعللتها وخلعت، وبتاخد هان على اوضتها علشان تطهر له الجرح، ما هو كله بسببها في النهايه. لكن شيان كأي ام لازم تعرف ايه اللي بيحصل من وراها، فبتقوم راميه ودنها على الباب علشان تسمع بيقولوا ايه، لكن هان بيقفشها، مع ان المفروض العكس يعني، بس هنعديها. بتتحجج شيان انها بتدور على الحلق بتاعها اللي وقع منها بره في الضلمه، بس جت تدور عليه في النور. اما انت عليكي حركات يا شيخه. بيقفل هان في وشها الباب ويسيبها عادي، عيال ما شافتش بربع جنيه تربيه. المهم شيا بتعتذر لهان عن اللي حصل، وبتشكره برضه على الموقف الشهم اللي عمله معاها، لكن هو رخم وبيقول لها مش لو كنت مشيتي من البيت ما كانش ده حصل لي. بتعرفه شيا وقتها انها بتدور على سكن، واول ما الاقيه هتمشي على طول ومش هيشوف وشها تاني، وبتطلب منه انه يسيبها تكمل دراستها من غير ما يرخم عليها علشان تخلص من السنه دي بقى. هان بيقول لها ان قدامها فرصه لحد ما تلاقي سكن، بس بعدها ما تسالوش لو طردها لانه مش هيتحملها كتير، وكمان لازم تبدا تدور عليه من دلوقتي، والاحسن انها تلاقيه بسرعه لانه ما بقاش قادر يستحمل وجودها معاه في بيت واحد. يا كداب. بتزعل شيا من كلامه طبعا، لكنها مش بتعرف ترد لانه هيقذف جبهتها اكيد، فبتريح نفسها. تاني يوم بتروح شيا المدرسه وبتقابل لينج اللي لما بيلاقيها واقفه بره بيسالها ما دخلتش ليه. بتقوله انها مستنيه نان علشان رايحين مشوار سوا، لكن نان اتاخرت عليها، بس لينج بيحس انها زعلانه فبيسالها في ايه. شيا بتضطر تقوله انها بتدور على سكن علشان تنتقل، فبيسالها لو هان لسه بيرخم عليها. بتقوله ابدا، ده نسمه، ده مفيش منه اتنين، بس انا اللي لازم امشي. لينج بيطلب منها انها تحضر دروسها وبعدها ياخدها على مكان سكن قريب، ممكن تلاقي مكان فيه مكان تأجره. بتدخل شيا تحضر يومها عادي وبيعدي تمام، وبعد المدرسه بتروح شيا مع لينج البيت قريب من المدرسه، وبنعرف انه بيت جدته اللي كانت بتطفش فيه من جده لما كانوا بيتخانقوا سوا، بالعربي يعني كانت بتغضب فيه. بتحب شيا المكان وبتلاقي فيه مكنه خياطه كمان لجده لينج، وبتسال لينج لو لسه كويسه وينفع تشتغل بيها، فبيسالها لو بتعرف تخيط لبس. بتقوله ايوه، لان والدتها علمتها علشان هي كانت خياطه، علشان كده هي بتحب تخيط من صغرها. كمان بتقوله ان باباها ومامتها كانوا في نفس مدرستها الحاليه، وانهم الاتنين كانوا مصممين ازياء، لكن الحظ ما ساعدهمش يكونوا مشهورين واتدهورت بيهم الحال، بس هي حلمها تكون مصممه مشهوره وناويه تحققه. فبيقول لها لينج بما انك حبيتي المكان خليني استاذن جدتي الاول وهي اكيد هتوافق. بتشكره شيا وبتقوله انها نفسها ترد له جميله، فهو بيطلب منها انهم يخرجوا سوا بالليل. بتروح شيا تبلغ شيان انها عايزه تنقل بيت تاني، لكن شيان بتسالها لو هان السبب ولسه بيضايقها، فبيرد هان على امه وبيقول لها هو كله عليا، بس هي بتقوله يخرس، وانها عارفه انه بيرخم على شيا اكيد، قلب الام بقى. المهم انها بترفض ان شيا تنتقل، خصوصا ان لسه ابو هان ما طلعش من المستشفى ولا حتى شافها، واشك ان احنا هنقابله اساسا. بعدها هان بيقول لها اول ما الحاج يخرج من المستشفى مش عايزه اشوفك في بيتي تاني. بيروح بعدها لينج ياخد شيا علشان يفسحها، لكنها بتتصدم لما بتلاقي هان جاي معاهم، وبتقول للينج يعني خانقني في البيت جايبه يخنقني بره. فبيحاول لينج يصالحهم مع بعض لان مفيش حد فيهم طايق يطلع مع التاني. بيخرجوا ويتفسحوا وبتكون خروجه جميله، لكن ما تخلاش من رزاله هان على شيا. بيقعدوا بعدها يتفرجوا على النجوم، والذكريات بترجع لهان مع حبيبته، حتى ان شيا بتفتكر كلام مامتها عن النجوم. نروح لشين الكراش بتاع هان وهي مع زي اللي بتنقل لها اخبار اليوم، وبتعرفها ان هان خرج مع شيا وبتحرضها عليها وانها هتاخد هان منها. تاني يوم بتروح شيا فصلها وبتلاقي الكل بره وبيصرخ، ولما بتدخل بتتفاجئ ان مكتبها كله دم وعليه سكينه، لكنها بتتاكد انه دم صناعي وفي حد بيحاول يخوفها، بس بتشك ان هان هو اللي عمل كده. تفتكروا ممكن يكون هو ولا حد تاني؟ تابعوا معايا علشان تعرفوا. بتروح بعدها المدرسه علشان يزرعوا الارض، وده بيكون نشاط عندهم علشان يتحملوا المسؤوليه، لكن جا بيتنمر على رين وبيضايقه وهو بيشتغل. طبعا شيا مش بتقدر تقاوم فضولها وبتقرر تتدخل، وبتروح تطلب من جا انه يسيب رين في حاله، لكن نان بتحاول تمنع شيا انها تتدخل علشان ما تقعش في مشاكل، بس هي مش بتقدر وبتروح تضرب جا اللي بيمثل انه اغمى عليه من الضربه. وبيحضر المدير وبيسالهم ايه اللي حصل، فبيقولوا له ان شيا ضربت جا من غير سبب، بس نان بتقوله انها كانت بتدافع عن رين، لكن رين مش بينطق بولا كلمه، علشان كده المدير بيعاقب شيا بانها تزرع كل الارض لوحدها. وبتبدا شيا تزرع الارض، لكن الجو بيكون حر جدا. بتطلب منها نان انها تعمل نفسها تعبانه زي جا ما عمل، لكنها بترفض وبتصمم تكمل شغلها، بس بعدها بيغمى عليها من التعب. شيا بتصحى بعدها في اوضه التمريض اللي بتكون ماسكاها ماريا اللي الكل بيموت فيها، وبيروح لينج يطمن عليها وبيقول لها ان هان هيحل الموضوع مع عيلته. كمان ماريا بتنصحها انها ما تتدخلش في امور غيرها لانها مش بطله علشان تنقذ الكل، بس هي بتقول لها ان رين ساعدها امبارح وكانت بترد له مساعدته ليها. الاستاذ تيان بيروح يطمن على شيا هو كمان، وبيطلب من ماريا انها تهتم بيها، كمان بيطلب منها انها تشتغل معاها علشان تحميها من الطلبه المتنمرين. لكن شيا لما بترجع فصلها بتلاقي كل الفصل مش
عايز يكلمها، والكل بيتجنب حتى انه يبص لها، بس بتتصدم لما بتلاقي كتابها متقطعه على مكتبها، وبيرمي لها رين ورقه مكتوب فيها انا بعتذر لك عن اللي حصل لكن مش هقدر اكلمك تاني، لكنه بيعرفها في الرساله ان جو اللي جه وعمل كده في مكتبها. بتوصل بعدها نان للفصل وبتاخد كتب صاحبتها المتقطعه وبترميها في الزباله، وبتديها كتبها لحد ما تجيب كتب جديده. كمان بتكون نان جايبه لها اكل كتير من اللي بتحبه، وبتحاول تفرح صديقتها بعد ما عادش ليها حد غيرها. تاني يوم بيكون في تمرين عندهم لتقديم الشاي على حسب الاصول القديمه، وبتروح وقتها شيا تعتذر للمعلم تيان على الزهريه اللي اتكسرت. كمان بتوعده انها تشتري له واحده بدلها، بس هو بيقول لها انها رخيصه ومفيش داعي تجيب واحده. بيبدا تمرين الشاي وبتروح شين تدوق هان الشاي بتاعها، لكن هو كان مركز مع شيا اللي بتهزر مع لينج ورايحه تدوقه الشاي اللي عملته، بس هان بيجري عليها وبياخد الشاي منها ويشربه، وبيديها الكوبايه وبيقول لها طعمه مقرف. فبتقول له امال شربت الكوبايه كلها ليه؟ وبيظهر على شين وقتها الغيره من شيا جدا، لان اهتمام هان واضح جدا بشيا. بعد اليوم الدراسي بتروح شيا المكان يشبه الخرابه، وده بيكون بيت تيان اللي رايحه له علشان تديه المزهريه، لكن شيا بتتفاجئ لما بتدخل وتلاقي المكان مليان لوحات جميله، فبتسال تيان لو هو اللي رسمها. بيقول لها ايوه، لكنه اشتغل مدرس علشان يلاقي ياكل، لان الفن في النهايه مش بيعيش حد. لكن شيا بتقول له انها نفسها تطلع مصممه وده نوع من الفن، فبيسالها ايه اللي جابها. بتديله الفازه وبتقول له انها اغلى من التانية 20 دولار. فبيسالها تيان لو عجبتها لوحه من لوحاته، بتشاور له على لوحه الشمس وبتقول له دي، فبيقول لها تاخدها هديه منه ليها، لكن لازم توعده انها هتحافظ عليها. بتاخدها شيا وبتخرج وهي فرحانه باللوحه، لكن تيان بيظهر عليه الحزن وبيطلع المزهريه وبيقول لنفسه يا ريت لو اللي اتكسرت كان تمنها فعلا 50 دولار. بترجع شيا المدرسه، لكن بيرمي عليها شخص مجهول فازه ورد، لكن لينج بيقدر انه يلحقها قبل ما تقع فوقها، وبيقول لها ان مش هان اللي عمل كده، بس هي بتقول له انها عارفه ان هان بيكرهها، لكن مش لدرجه انه يعمل كده فيها. بياخدها لينج بعدها ويطلعوا يتعشوا بره، لكن شيا بتساله ليه مهتم بيها وبيعملها كويس، بس لينج مش بيعرف يرد عليها وبيهرب من سؤالها. لكن بيظهر ان لينج بيحب شيا جدا. اما عند هان بيكون قاعد يتعشى مع مامته، وبتساله على شيا وليه اتاخرت، فبيقول لها انه مش عارف عنها حاجه، بس هي بتقول له يطلع يستناها بره لحد ما تيجي. بيخرج هان بسبب ان والدته بتهدده كل شويه بالتلسكوب انها هترجعه، لكنه لما بيلاقيها راجعه مع لينج بيتضايق، وعلشان محدش ياخد باله انه مستنيها بيعمل نفسه انه بيجري، بس لينج بيسحبه من قفاه وبيقول له مش عليا الكلام ده. بيتجمعوا 3 جوه مع شيان والده هان، وبيبلغها لينج ان الطلاب بيتنمروا على شيا، فبتتضايق شيان وبتقرر تعين لها حراسه، بس هان بيقول لها انها كده هتخليهم يتنمروا عليها اكتر، بس هو هيهتم بالامر وهو اللي هياخد باله منها. وتاني يوم في المدرسه بيكون وقت الغدا، وبيكون في طلاب ناويين يأذوا شيا، لكنهم بيتراجعوا لما بيلاقوا هان جه وقعد جنبها، وبيبدأ هان انه يروح وراها في كل مكان بتروحه جوه المدرسه، لدرجه انه بيروح وراها الحمام، وبتبدأ شيا تتخنق من الوضع وانه وراها في كل مكان، لكن هو شكله كده لقاها حجه علشان يكون معاها. بتكون شيا في فصلها وبيروح لها هان برضه وبيقعد جنبها، فبتسألها نان ايه اللي بيحصل بينكم، بس شيا بتقول لها ده اخر واحد ممكن افكر اخرج معاه، لكن هان بيسمعها وبيشدها من ايديها وبيعلن للكل ان شيا حبيبته، واي حد هيحاول يضايقها هيكون كانه بيضايقه بالظبط. لكن شيا بتديله في بطنه علشان يسيبها، فبيقول لها انا بحب البنت القويه. بتيجي تضربه تاني، فبيقول لها جربي كده وهتشوفي هيجرالك ايه. بتخلص المدرسه وبتكون شيا مروحه بيتها، لكنها بتتفاجئ ببنت مستنياها بره بسكينه وبتهددها بالقتل، لكن هان بيلحقها قبل ما تاذيها، بس البنت بتقول لهان انها هتدمره زي ما دمرت مستقبل تيان. فبتسالها شيا تقصد ايه، بتقول لها ان الفازه اللي كسرتها تمنها اكتر من $1,000,000، وبسببها تيان لغى معرضه علشان يدي فلوسها للمدير، لكنه مرضيش يقول لها علشان عارف انها فقيره ومش هتقدر تسد تمنها. وبتكون البنت مصره تقتل شيا، بس هان بيمنعها. بيوصل بعدها واحد من زمايل هان هنعرفه بعدين، وبيطلب من هان انه يمشي وهو هيتصرف معاها. بتزعل شيا من كلامها وانها تسببت في اذى تيان، وهو مرضيش يقول لها الحقيقه علشان فقرها، لكن هي بتقرر تروح لفينج علشان يساعدها تلاقي شغل، وبتقول انها تسببت في اذى شخص وخساره كبيره ليه، علشان كده عايزه تشتغل وتعوضه خسارته. فبيقول لها فينج انه يقدر يسلفها المبلغ، لكن هي بتقول له انها تفضل مديونه بيه برضه، والافضل انها تشتغل. بنشوف بعدها الشاب اللي اخد البنت اللي كانت ناويه تقتل شيا، وبنعرف ان اسمه جين. بنشوفه وهو رايح لحد في مكان معين وبيظهر انه حبسه فيه، ولما بيدخل بنلاقيها البنت اللي كانت هتقتل شيا، اللي بتطلب منه انه يخرجها لانه حابسها عنده من زمان، وبتقوله انها تخرج وتقتل شيا لانه مش زي اي واحده تانية حبت هان. فبيهديها ويقول لها انه هيساعدها تتقرب من هان، لكنها بتزعق فيه وبتقوله انه بقاله 10 سنين بيقول لها نفس الكلام، بس هو بيقول لها انه بيحبها من 10 سنين وهي مش حاسه بيه، لكنه رغم ده هيخلي هان يقرب منها. تفتكروا ممكن تكون البنت دي سبب في اختفاء حبيبه هان الاولى؟ تابعوا علشان تعرفوا. بتخلص شيا المدرسه وبيجي لها فينج وياخدها معاه،
وبيكون هان شايف الموقف وبيتضايق. بتوصل بعدها شيا مع فينج للمكان اللي هتشتغل فيه، واللي بيكون عبارة عن مغسلة عربيات، لكن مرتبها كويس لأن المنطقة لمجموعة من الأغنياء وعربياتهم غالية وبيدفعوا فلوس كويسة. بيعرفها فينج على مدير المكان وهو ليو صاحبه، وبيقول له يخلي باله منها كويس. بيسيبها فينج وبيمشي، وبتبدأ شيا شغلها في المغسلة، وبيظهر إنها بتشتغل بضمير، والكل بيبقى متضايق منها لأنها أخدت الشغل منهم، حتى إن ليو بيكون مبسوط منها وبيشكر فيها. بتاخد شيا أول مرتب ليها في اليوم، وبيكون كبير وبتفرح بيه، وده لأنها اشتغلت أكتر من الباقيين. بتروح شيا بيت هان وبتتخض لما بتلاقيه قاعد في الضلمة، فبتسأله إيه اللي مقعده كده. بيرد عليها إنه كان بيقرا وراحت عليه النومة. بتقوله شيا يا راجل احلف، ده مفيش لمبة واحدة منورة. فبتطلع الحاجة هان وبتكمل إحراجه، وتقول لها إن هان كان سهران مستنيها، مفيش أم بتستر على أولادها أبدا. بتعتذر لها شيا وبتقول لها إنها لو تتأخر بعد كده هتبلغهم الأول قبلها. بتروح شيا شغلها تاني يوم، لكن الأولاد اللي معاها بيكونوا متغاظين منها لأنها أفضل منهم وأخدت الزباين، وبسبب ده راتبها كان أكتر منهم امبارح. فبيبدأوا يضايقوها علشان ما تعرفش تكمل شغل، وبيرشوا عليها مية وبيغرقوا لبسها. فبيوصل البطل لينج وبينقذها وبيلبسها الجاكيت بتاعه أحسن تاخد برد، والجو حر اليومين دول. برضه هان مش بيسكت يعني، وبيروح يرزل عليهم ويقول لهم يغسلوا عربيته على أساس إن ده هيضايقهم، بس مش عارفة إزاي، ما هم أصلا شغالين في مغسلة. المهم هنعديها ونرجع للينج اللي بيعاتب شيء علشان بتشتغل في المكان ده. فبتقوله إنها عليها ديون ولازم تسدها. بيسألها لو تقصد الزهرية بتاعت تيان. بتقوله هو أنت عرفت أنت كمان؟ لينج بيقول لها أيوة، وبيقول لها كمان إنها لو مش هتاخد منه فلوس هو هيجيب لها شغل. وبياخدها على ماريا الممرضة اللي بتسألها عايزة تشتغل ليه. فبتقول لها علشان تسد دين عليها. ماريا بتقول لها مش قصدك زهرية تيان؟ بتقول لها شيا هو الكل عرف ولا إيه؟ المهم ماريا بتتفق مع شيا إنهم يعملوا مقلب في الشباب اللي بتيجي تعاكس ماريا، وبيدوهم علقة علشان يحرموا يجولها تاني. بس ماريا بتلاحظ إن شيا على طول حزينة، فبتسألها عن السبب. فبتقول لها إنها زعلانة لأنها دمرت حلم تيان في إنه يعمل معرض. ماريا بتنصحها وقتها إنها ما تدورش هي غلطت في إيه، لكن المهم تعرف تعوض الغلط ده، بمعنى إنها لسه تقدر تساعد تيان بس بطريقة تانية، لكنها محتاجة تفكر شوية هتعمل إيه كتعويض ليه. فبتيجي فكرة لشيا، وبتروح بعدها لمكتب المدير وبتطلب منه إنها تستخدم مسرح المدرسة، لكنه مش بيوافق، وكل لما تقوله على مكان بيسدها في وشها لحد ما بتقوله على الملعب فبيوافق. وبيسألها عايزاه في إيه. بتقوله إنها تعمل معرض فني كبير ويكون فيه ناس أغنياء، وهيعملوا فيه مزاد علني على مجموعة فنية، لكن كل ده وما قالتش مين هو الفنان. بس المدير بيشجعها وبيقول لها وريني شطارتك. بتروح شيا لنان صديقتها اللي بتساعدها في التحضير للمعرض، وبيكون هان مراقب كل اللي بتعمله ومبسوط من إصرارها. بتقف نان وشيا علشان يبيعوا التذاكر بس محدش بيعبرهم، وبتقول نان لشيا شكلنا كده مش هنلحق وهنخسر التحدي. بس شيا بتطمنها إن عندها فكرة هتخليهم يبيعوا التذاكر دي في ثانية، وفعلا بتبدأ تنفذ فكرتها والكل بيتلم عليها. بيبدأوا بعدها في توزيع الدعوات لحضور المعرض، وكله بقى عايز يحضر المعرض. بس جوا بيوصل عند شيا وباقي شلة الشياطين وبيبوظوا خطتها، وكمان بياخدوا الدعوات منها عافية كده. لكن بيوصل عندهم هان اللي بيحذرهم من إنهم يقربوا منها، وإلا هو اللي هيتعامل معاهم، رغم إنه معصعص بس مسيطر. بيمشوا الشلة وبيسيبوها تكمل اللي بتعمله. وفي بيت هان بترجع شيا وبتكون قاعدة تصمم دعوات جديدة، وبيكون معاها هان اللي بيقول قدام مامته إن شيا ناوية تعمل معرض، وبيلمح لها علشان تساعدها، وهي بتفهم طبعا وبتقرر تساعد شيا. فبتقول لها مامة هان إنها تحضر المعرض وتدعمها. بالليل بتروح شيا لأوضة هان علشان تشكره، حتى جدعانة كده منها لأنها فهمت إنه كان بيساعدها وعايز والدته تحضر المعرض. وطبعا سيدة أعمال زيها هتخلي المدير هيتهد شوية من ناحيتها، وكمان منافسين هيخاف. بس هان بينكر إنه كان يقصد كده وإن ده كله تخيلات منها، لكنها بتقوله إنها فهمت إنه عايز مامته تجيب صحابها علشان يشتروا اللوحات، لأن مفيش مزاد من غير مشترين يا لئيم. بس بيحصل موقف ما بينهم، وهان بيرش مية في وشها بالغلط، فبتستخدم الفوطة اللي على رقبته علشان تنشف وشها. بيجي مين بقى في اللحظة دي؟ أيوة هي مامة هان اللي بتفهمهم غلط زي كل مرة، بس بتشجعهم يكملوا عادي جدا. وهان يحلف لها مش زي ما انت فاهمة يا حاجة، بس هي مصرة انهم بيحبوا بعض وعادي يا ولاد الحب مش عيب. فبتبص شيا لهان وبتكون محرجة جدا، ما هو انتوا اللي يتشك فيكوا اصلا. هي عندها حق. تاني يوم في المدرسة بتكمل شيا توزيع الدعوات هي ونان، لكن بيشوفها المعلم تيان اللي بيسألهم بيعملوا ايه، فبيخبوا الدعوات منه علشان ما يعرفش اللي بيخططوا له من وراه، بس هو بيعرف ياخدها منه. وبيتصدم لما بيعرف انهم عاملين معرض باسمه، فبياخد الدعوات منهم وبيقول لهم ان مفيش معرض هيتعمل، لان المدرسة ليها قوانين صارمة تمنع عمل اي معارض فنية. كمان لو عملوا المعرض ممكن المدير يعاقبهم ويرفضوا، علشان كده لازم يوقفوا اللي هم بيعملوه. وكمان هو هيبطل رسم لانه مش مهم زي باقي الشغل. بيمشي ويسيبهم تيان وبيروح يقعد في معرضه وهو حزين، لكن شيا بتروح وراه علشان تقنعه انه يعمل المعرض، وان فنان زيه مش لازم يستخبى ويخبي فنه
منه عن الناس، بس هو بيقول لها انها كده مش بتساعده، ده ممكن تعرضه للخطر ويترفض لانه محتاج الفلوس، والرسم ده مش بياكل عيش من الاخر، وبيترجاها انها توقف اللي بتعمله علشان ما يتعرضوش للطرد هما الاتنين، لكنها بتصر تعمل المعرض حتى لو هتترفض، وبتعلق شيا لوحة اعلان المعرض، لكن بيكون قدامهم مشكلة كبيرة، وهي ان اللوح بتاع تيان اللي هيعرضوها مش معاهم، فبيقول لهم لينج يسيبوها عليه وهو هيتصرف. وبنشوف بعدها تيان مع ماريا اللي بيظهر انها بتحاول تمنعه انه يمشي او تعطله بمعنى اصح، ودي كانت خطة لينج ان ماريا تعطل تيان على ما يسرقوا اللوح. الطلبة بتعرف عن المعرض، لكن بتنتشر اشاعة من طالب ان تيان عايز ياخد منصب المدير اللي بيكون واقف وسامع كلام الطالب، وبنشوف هان وهو بيتصل على مامته عشان يفكرها بالمعرض، بس هي بتكون بتلعب مع صديقتها ومش فاضية. بيخلصوا تعليق اللوح في المعرض وبيجهز المعرض وبيكون جميل، لكن بيوصل جواه وبيرخم على شيا وعايز يمنع المعرض، وبتساعده زي وكمان شين علشان يبوظوا المعرض، لكن شيا بتمنعهم. وبيوصل في اللحظة دي المدير اللي بيقول لشيا انها لو عايزة تضرب جواه تاني يبقى ده مش مكانها لان مدرستهم محترمة، وبيقول لها ان المعرض مش هيتعمل لانها كذبت عليه وما قالتش انها تقيم معرض. في الاثناء دي بتكون ماريا وقعت بلسانها لتيان وعرف منها ان الطلاب عملوا المعرض، فبيزعق لها لانها اشتركت معاهم في اللي بيعملوه، لكن هي زعقت فيه وقالت له انها مش عايزاه يضيع عمره في الوظيفة، وان الرسم هو حلمه الاساسي ولازم يسعى وراه. كمان بتقوله انها بتزعل عليه لما بتشوفه بيضيع عمره في حاجة مش بيحبها، بس هو بيقول لها ان المعرض ده هيسبب لهم المتاعب والعقاب سواء ليه او للطلاب. فبيجري على الملعب وبيلاقي المدير هيعاقب الطلبة، لكنه بيعتذر بدلهم وبيقول له ان اللي حصل غلطته، علشان كده المدير بيزعق له وبيقول له انه مدرس فاشل، وان ما لو كان موجود ما كانش حصل كل الهرج ده. كمان بيقول له انه لو مش هيقدر يسيطر على طلابه يسيب التدريس افضل ليه ويشوف شغلانة تانية. فبيعتذر له تيان مرة تانية وبيقول له انه هو السبب وهيتحمل اي عقاب، بس المدير بيفرض على الطلاب عقاب قاسي جدا، لكن تيان بيعترض لاول مرة على قرار المدير وبيقول له انه مش هيسكت مرة تانية على ظلم الطلاب، لان الطلاب كانوا اشجع منه وقالوا رأيهم ودافعوا عنه، لكن هو كان جبان وسكت كتير، وان العقاب اللي هو فرضه عليهم قاسي وممكن يعرضهم للخطر. وبيكون فصل ايه واقف ونفسهم المدير يعاقب فصل بي، لكن تيان بيقف في صفهم وبيقول للمدير انه هيدعمهم، لكن الطلاب بيتخانقوا سوا. في اللحظة دي بيدخل هان اللي بيقول لهم بس، فبيسكتوا حتى المدير تخيل. وهان بيقول لشيا ان في طريقة واحدة بس علشان تقيم المعرض. بتسأله شيا هي ايه، بيقول لها تتحايلي عليا شوية وانا هأثر على المدير، لكن شيا بتقول له خليك احلم كده، وانها مش هتعمل اللي هو عايزه ابدا. فبيقول لها يبقى الحل مباراة كرة سلة بينهم، ولو هي قدرت تدخل جون واحد بس خلال نص ساعة يبقى هي فازت. بيظهر جدا ان هان عايز يساعدها لكن غروره مش بيخليه يقولها صريحة. اما نان بتحذر شيا انها تخسر لانها من يومها وهي ساقطة في الالعاب، بس شيا بتصمم تحاول علشان خاطر تيان، وبتبدأ المباراة وبيكون هان تقريبا دخل كل الاهداف، اما شيا بتكون لسه ما دخلتش ولا هدف، لكن هان بيقول لها فاضل رميتين لو فزتي بواحدة فيهم هخليكي تعملي المعرض. فشيا بتجهز نفسها للرمية وبتنشن في دماغ تيان، وبكده ضيعت اول رمية والكل بيحاسبن عليها وعلى غبائها. فبيقول لها هان فاضل رمية وبعدها مش عارف اعمل لك الصراحة. المهم بترميها شيا وبتيجي المرة دي في السلة، والكل بيفرح ان المعرض هيقام، لكن فصل ايه بيزعق علشان هان اللي فايز اصلا، بس هان بيقول لهم انه بيعترف انه اتهزم من شيا وبكده تقدر تقيم المعرض، لكن المدير بيعترض وبيقول لها ان المعرض مش هيتعمل برضه لانها كذبت عليه، وكمان مجلس ادارة المدرسة ليه قواعد تمنع المعرض. بس بتوصل والدة هان اللي بتحل الموضوع وبتكون جايبة معاها مجلس الادارة اللي بيوافق على المعرض، لا وكمان هيشتروا اللوح من تيان، وتيان بيشكر شيا لانها حققت له حلمه، لانها كانت اشجع منه ودفعت عن حلم مش حلمها وانه اتعلم منها كتير النهارده. وبالليل شيا بتسيب لهان ازايز عطر من اللي بتصنعها لانها حابة تشكره على اللي عمله معاها ومساعدته ليها. تاني يوم في المدرسة نان بتبلغ شيا ان المدير طرد تيان، فبتجري بسرعة علشان تروح لتيان، اما تيان بيكون مع هان وبيودعه وبيقول له انه رايح يدور على حلمه لان الوظيفة سرقت منه حلمه الاساسي علشان كان جبان وما فكرش انه يطور نفسه. وبيشتري منه هان اللوحة اللي باقية معاه وبيقول له يعتبرها تعويض عن الزهرية اللي اتكسرت بسبب شيا، لكن تيان بينصح هان انه يتغير ويرجع لحياته من تاني وان الماضي لازم يموت ويفكر في اللي جاي. وبعدها بيمشي تيان لكنه بيقول له انه هيرجع تاني بس لما يكون حقق حلمه في الرسم. وبتروح شيا المعرض تيان لكنها بتلاقيه فاضي، بس بيكون سايب لها رسالة بيقول لها فيها ان المدير ملوش ذنب وان هو اللي قرر يمشي لانه سمع نصيحتها وقرر يتحرر من الوظيفة ويدور على شغفه، وكل ده بفضلها، وان المعرض اللي عملته ساعده انه يدور على الحلم. كمان بيقول لها ان هو اللي استقال بارادته وان المدير كان رافض انه يمشي بس هو ترجاه علشان يساعده علشان يعمل اللي بيحبه. وفعلا المدير بيشجعه وبيودعه وبيقول له ان المدرسة هتكون دايما مفتوحة له، لكن جواه بيروح للمدير وبيحرضه على شيا وبيقول له انها انتهكت قواعد المدرسة وانه لازم يعاقبها لانها قللت منه، بس
بس المدير بيقول له ان الموضوع انتهى. جوا بيقول له ان تيان كمان اتخطاه وكسر القواعد، علشان كده مش لازم يعدي الموضوع. والظاهر كده ان جوا مش ناوي يسيب شيا في حالها، بس المدير بيرجع يرد عليه بنفس الرد الاولاني ويقول له ان تيان مشي خلاص من المدرسه، يعني من الاخر ما بقاش في حد نعاقبه ويروح يشوف بقى اموره الخاصه وملوش دعوه بحد. بس جوا شكله كده مش ناوي يجيبها البر وعايز ينتقم من شيا باي طريقه ويبعدها عن المدرسه. اما شيا بتكون في الفصل وبتقول لنان حاسس بمصيبه جايالي، وبتدخل بعدها فعلا المصيبه وبيبلغهم رين ان ما قد عاد. فشيا بتقول لنان مش قلتلك حاسس بمصيبه جايالي؟ وبيدخل ما اللي مش بيرمي عليهم حتى السلام، لكنه بيقول لهم جالكم اللي هيربيكم من تاني، وبيقول لهم انا سامع عنكم اخبار مش كويسه وانكم اخترقتوا القواعد اكتر من مره، خصوصا شيا اللي بيسالها ويقول لها فاكراني؟ بتقول له طبعا فاكراه، وبتقول له مبسوطه اني شفتك بخير. بس هو بيقول لها وهيجي الخير منين وانت ورايا؟ المهم ما بيديهم التعليمات الجديده اللي هيمشوا عليها، وبيعين شيا هي مسؤوله الفصل وبيطلب منها تنظفه. اما شيا بتقول لنفسها شكل الايام اللي جايه مش ولا بد. نروح لهان المدلع ولينج صاحبه اللي بيساله عايز ايه في عيد ميلادك بكره، فبيقول له انه يجيب اي حاجه على ذوقه بس ما ينساش يقول لشيا تيجي عيد ميلاده. لكن لينج بيقول له انها ممكن ما تجيش لانها مش معاها فلوس تجيب له هديه، بس هان بيقول له انه مش عايز منها هدايا لكن عايزها هي. فبيقول له لينج يبقى الافضل تدعيها بنفسك. وبيكون في البيت وبيتكلم مع كيم كبير الخدم اللي بيساله عايز هدايا ايه في عيد ميلاده، وبيتعمد هان انه يرفع صوته وشيا رايحه اوضتها علشان تسمعه وهو بيقول انه مش عايز هدايا، بس هي بتقول له يوطي صوته لانها تعبانه وعايزه تنام. لكن هي بتكون سمعته وفهمت انه بيقول لها، بس بتتقل عليه شويتين شغل بنات بقى، وبتسيبه شيا وبتدخل اوضتها لكن هو بيروح وراها وبيدخل عليها وبيسالها بتعمل ايه. بتقول له انها بتكتب الملاحظات للمعلم ما علشان تديها له بكره. بيديها هو فلوس في ظرف، فبتساله بتوع ايه دول؟ بيقول لها انه المصروف بتاعها وبيفكرها بعيد ميلاده وانه مش عايز هديه. طب ما تقول لها تيجي على طول يا ابني بدل المرمطه دي. المهم ان شيا برضو بتعمل نفسها مش واخده بالها من كلامه. تاني يوم في فصل شيا بيتكلموا الطلاب عن عيد ميلاد هان ونفسهم يحضروه، فبيقولوا لشيا تاخدهم معاها بس هي بتقول لهم انها مش هتحضر اصلا. في اللحظه دي بقى بيدخل هان اللي الكل بيوسع له ولا كانه الرئيس. بيروح هان على شيا وبيقول لها لازم تحضر عيد ميلاده، لكنها بتقول له ان عندها حاجات اهم وانها لازم تروح تاكل القطط. بيقول لها هان انه هيستناها لحد ما تخلص وهيبدا عيد الميلاد، كمان بيعزم باقي الفصل علشان خاطرها. بتوافق شيا انها تروح بس لما تروح تاكل القطط الاول. وبتروح شيا تقابل فينج وبيروحوا عند مكانهم المفضل، ده بيكون مكان بيكتبوا فيه لبعض عبارات تشجيع، وبيكون فيه شخص بيكتب رسائل تشجيع لشيا لكن هي ما تعرفوش، وبتقول لفينج انها نفسها تعرفه، وبيديها فينج فلوس تصميمات الملابس بتاعتها، وبيقول لها ان الناس عاجبهم تصميمها جدا لكنها بتقسم معاه الفلوس وبتقول له ياخدهم يفتح بيهم محل الحلاقه اللي عايزه ويعتبر الفلوس دي تكون الشراكه بينهم. بيكون فينج مش راضي يقبل الفلوس وبيقول لشيا انه حاسس انها بقت غريبه عنه، بس هي بتقول له انهم هيفضلوا اصحاب مهما حصل. بتروح بيها شيا لبيت جده لينج علشان تفصل تيشيرت الهان، وبيكون هان مستنيهم في عيد الميلاد علشان يبدا الاحتفال لان الكل بيساله هيبدا امتى، وهو بيقول لهم شويه لحد ما بيوصل لينج ومعاه شيا. ولما بيشوفهم هان بيحس بالغيره جدا لكنه بيبدا الاحتفال وبيقول لوالدته كلمه وبيشكرها على تضحياتها علشانه. بعدها بيروح ياخد الهديه من شيا وبيقول لها انه ما كانش عايز منها هديه، بس لينج بيقول له ان الهديه متصممه مخصوص ليه. وبتكون شين واقفه ومراقبه اللي بيحصل ومن الغيره هتموت. طبعا زي بتقول لها خلينا نعمل مقلب فيها ونلعب لعبه. بتقول لها وماله، وبتقترح على هان انهم يلعبوا لكن شيا مش بتكون عايزه تلعب، فبتستفزها زي علشان تلعب معاهم، بس شيا بتعرف تردها لها كويس لكن لينج بيقدر يقنعها انها تلعب معاهم. بتوافق وبيبداوا اللعبه وبتحاول شين توقع شيا لكنها بتقدر تفلت من اول سؤال. بس بيجي الدور تاني على شيا وبيسالها هان اللي بيطلب منها انها تقرب منه، لكن زي بتقول لها انت جبانه ومش هتقدري تعمليها واتحداك انك تقربي من هان. بس شيا بتقرب من هان والكل بيتصدم منها. كمان بتكون مامة هان شايفه اللي بيحصل ومبسوطه مش عارفه على ايه، بس مش مشكله. المهم بيجي الدور على هان في السؤال واللي بتساله شيا، بس هي بتساله عن حبيبته السابقه. فبيقول لها لينج تغير السؤال لكن هي مش بتغيره، فبيتعصب هان عليها وبيزعق معاها وبيقوم وبيسيبهم. فبيروح وراه لينج بسرعه علشان يهديه، بس هان بيساله لو هو اللي قال لشيا على حبيبته لكن لينج بيقول له لا، وبيقول له انه لحد النهارده لسه ما نساهاش. بس هان بيتعصب ويقول له انه نسيها من زمان. فبيقول له لينج لو كلامه حقيقي يبقى لازم يسامح شيا لانها ما كانتش تقصد تجرحه لما سالته على اسمها. بتروح نان لصاحبتها شيا وتسالها على اللي عصب هان، فبتقول لها ما اعرفش. تقوم بقى الحربايه شين تقول لها انت مستفزه وزعلتيه، وبتسالها عن طريقه موت والدتها. بتزعل وبتتعصب عليها وبتقول لها ان دي حاجه تخصها وبس. فبتقول لها ده نفس اللي انت عملتيه مع هان لما سالتيه عن اسم حبيبته الاولى، وبتقول لها لو عايزه تصلحيه انا عندي الحل. بتسالها هو ايه؟ بتقول لها شين ان هان بيحب اغنيه معينه ولو
عزفتها له وغنتها هو هيصالحها. بس دي بتكون خطة من شين علشان توقعها في هان. بتعمل شيا زي ما شين بتقول لها وبتروح تعزف الأغنية، وأول لما بيسمعها هان بيروح يزعق معاها وبيقول لها إن ملهاش حق تعزف الأغنية دي، لكن شيا بتتعصب عليه وبتقول له إنها عملت كده علشان تصالحه، لكن هو أهانها رغم ده. فبيسألها هان مين قال لها تعمل كده وتغنيها، بتشاور له على شين وإنها هي اللي قالت لها، لكن شين بتنكر إنها قالت لشيا حاجة وبتقول لها أنت كدابة. بتدخل نان في الوقت ده وبتقول لشين إنها شاهدة على اللي حصل وإن هي اللي قالت لشيا تعمل كده. بيتخانقوا سوا وبتكون شيا ناوية تضرب شين، بس هان بيلحقها وبيزقها بعيد عنها، لكنها لسوء الحظ بتقع في المية وبتبل لبسها أكيد، ما هي وقعت في المية. المهم مامة هان بتشوف اللي بيحصل وبتنزل لهم تحت وبتزعق لهان إنه زقها في المية، لكن هو ولا بيعبرها. فبتاخدها مامة هان وتطلع فوق علشان تغير لبسها. وبعد كل اللي حصل هان بيطرد الكل من الحفلة وبيبوظ عيد الميلاد. وبتفرح الحرباية شين وصاحبتها زي في شيا الغلبانة. بيقعد بعدها هان يعزف نفس الأغنية اللي كانت شيا بتعزفها، وبيسرح هان في ذكرياته لما كان بيعزف نفس الأغنية لحبيبته وإنه كان بيعزفها لها مخصوص، اللي بتقعد تعزف معاه أغنيتهم المفضلة واللي ألفوها سوا. وبتقوله إنهم خلاص هيتخرجوا من المدرسة قريب، لكنها خايفة ما يكونوش في نفس الجامعة اللي هي هتدخلها. بس هان بيطمنها وبيقول لها إنه هيعمل المستحيل علشان يكونوا سوا، لأن مش هيسمح لأي حد يفرقهم. وبيقول لها إنهم هيقضوا سنتين بس في كوريا وبعدها هيسافروا بره علشان يتجوزوا ويكملوا تعليمهم بره بس وهم متجوزين. وبيوعدها إنهم هيكملوا حياتهم سوا طول العمر. كمان بيوعدها بفرح ما حصلش وهيخلي كل الناس تتكلم عنه، بس هي بتقوله إنها مش عايزة غيره بس، ومش هاممها الفرح ولا الناس، لأن أهم حاجة إنهم يكونوا سوا. وبيظهر إن الحب بينهم وصل لأبعد الحدود. طيب إيه اللي حصل علشان يبعدوا عن بعض؟ هتعرفوا في آخر الملخص، بس انتوا تابعوا. بيرجع هان بذكرياته لما كان عندهم حفلة هيغنوا فيها سوا، لكن هي مش بتحضر وبيغني لوحده، لكنه بيكون زعلان لأنها خلفت وعدها معاه بعد كل الوعود اللي هي ادتها له وإنهم هيكونوا سوا طول العمر. بس بعدها بتروح له وبتعتذر له إنها ما جاتش وإنها ما كانتش تقدر تخالف أمر أهلها، وبتقول له إن قدامها فرصة ومش هتقدر تضيعها علشان تحقق حلمها، لأنها مش هتدخل نفس جامعته وهتسافر بره من غيره. فبيقول لها هان إن هو كمان هيسافر معاها لأي مكان هتروحه علشان يفضلوا دايما جنب بعض زي ما كانوا بيتمنوا. بس هي بتقول له إن كلامهم زمان ما كانوش فاهمين معناه وإن لسه بدري على موضوع الجواز، وكمان هي عايزة تبقى حرة مش مجرد ظل ليه واسم إنها زوجته، خصوصا إنه من عيلة غنية والكل هيقول إنها اتجوزته علشان فلوسه وعلشان يحقق لها أحلامها. بس هي عايزة تحقق ذاتها الأول وبعدين تفكر في الارتباط علشان يوم ما تكون معاه تكون متأكدة من مشاعرها ناحيته، وكمان لأن نفسها تكون ناجحة وليها اسم بين الناس والكل يعرفها بنجاحها هي مش باسمه هو. وبتسأله لو هيقدر يتحمل إنها تكون ناجحة ويدعمها ولا هيغير من نجاحها ويخفيها عن الناس، لأن مش هتقبل تكون مجرد واحدة بتاخد منه فلوس والاسم زوجته. بس هان بيخلف توقعاتها وبيقول لها إنه هيستناها لآخر العمر علشان يتجمعوا سوا. كمان هو نفسه إنها تكون ناجحة لأن نجاحها من نجاحه أكيد، بس هي بتصدمه لما بتقوله ما يستناهاش لأنها مش ناوية ترجع تاني لكوريا، وإن انتظاره هيكون بدون داعي ولازم يدور على حب جديد يستحقه، لأن هي خلاص اختارت طريقها وعرفت هي عايزة إيه. وهو كمان لازم يفكر في مستقبله الأول وبعدها يحب من جديد، لأن مفيش حب بيعيش من غير ما يكون فيه طريق واضح ومرسوم لينا من البداية. وهي بقى اختارت تكون ذاتها الأول وتخلت عن حبها للأبد. بتودعه يانج الوداع الأخير وبتمشي وبينفصلوا، وهو بيكون زعلان لأنه اداها حب كتير وقرر حتى إنه يضحي ويستنى، لكن هي ما كانتش عايزة تكمل أصلا، غير إنه لما سألها عن سبب انفصالها الحقيقي عنه مش بتقوله أبدا إيه السر اللي خلاها تسيبه، لأنهم وعدوا بعض يكونوا سوا العمر كله ومستحيل في حب كبير زي ده يضيع بين يوم وليلة. بيرجع هان من ذكرياته على صوت والدته اللي بتطلب منه يصالح شيا لأنه زودها معاها، لكنه بيرفض وبيقول لها إن هي اللي غلطت من البداية وبيدخل وبيسيبها. فهي بتفضل تمثل إنها بتعيط وزعلانة منه علشان قلبه يحن ويصالح البنية. وبيجي السيد كيم علشان يهديها وبيكون مصدق اللي بتعمله، لكن هي بتقوله إنها بتمثل على ابنها علشان هو اللي يصالحها، يعني من الآخر اطلع انت منها. تاني يوم شيا بتقابل هان في البيت على الفطار ومش بيتكلموا مع بعض، بس بيظهر إن كل واحد عايز يقول حاجة بس مش بيلحقوا، لأن والدة هان بتنادلهم علشان يفطروا لكنها بتكون هتقع فبيلحقها. في اللحظة دي مامة هان بتشوفه ومعروف عنها إنها بتوصل في الأوقات الغلط، وبتكون مستغربة ومفكرهم بيمثلوا عليها إنهم زعلانين سوا علشان ما يبينوش إنهم بيحبوا بعض قدامها. بسبب ده بتسأل شيا إيه اللي بينهم، لكن الاتنين بيقوموا بيسيبوها علشان يرتاحوا من الفضا بتاعها. وبتروح شيا علشان تركب العربية وتروح مدرستها، بس مش بتلاقي هان فيها. ولما بتسأل كيم عليه بيقول لها إنه تعبان وهياخد أجازة النهاردة من المدرسة، وبيكون هان شايفها من فوق وهي ماشية. بيروح بعدها يشوف
الهدايا اللي جات له في عيد ميلاده، وبيفتح هدية شيا اللي بيلاقيها قميص اللي لما بيلبسه بيعجبه جدا، بس بيلاقي حاجة بتصدمه، وإن القميص مكتوب عليه من ورا، وده عندهم يعتبر الكفن. فبيتعصب جدا وبيقلعه وبيقرر إنه يروح المدرسة ينتقم منها. أما في المدرسة بيكون الطلبة وصل لهم خبر خناقة شيا وهان، علشان كده بيتفقوا عليها إنهم يضايقوها وينتقموا لهان. بتوصل شيا المدرسة وبتستغرب لما الكل بيبعد عنها وبيحسسوها إن ريحتها وحشة، حتى أصحابها في الفصل بيعملوا نفس الحاجة، وده بيخلي شيا تكون مستغربة اللي بيحصل، بس بتعديها. لكنها بتعرف إنهم مبوظين كرسيها الدراسي وبتلزق فيه، وبتتصل على لينج علشان يساعدها. بنشوف لينج وهو بينصحها تشتكي لشيان على اللي بيحصل معاها، بس هي بترفض وبتقوله إنها عاشت أمور أسوأ من دي، فبيوعدها هو إنه هيفضل دايما جنبها ويحميها. بيجي وقت الحصة الرياضية وبيكون فصل بي مع فصل ايه، وبيبدأوا يتمرنوا، لكن زي وشين بيقفوا في طريق شيا وصاحبتها نان، ولما بتحاول تسيبهم شين بتهنها وبتقول لها تبعد عن هان لأنها مش من مستواه، وبتهدد هان إنها لو اتدخلت هتخلي باباها يلغي شغله مع باباها. بس شيا بتدافع عن صاحبتها وبتقول لشين إنها هتخلي شيان تعمل نفس الشيء معاهم، ويا ريت تخلي موضوع الشغل ده بعيد عن خناقتها التافهة. بتتعصب شين بسبب كلام شيا وبتكون هتضربها بالقلم، لكن شيا بتقدر توقعها على الأرض. في اللحظة دي بيشوفها المعلم ما اللي تقريبا مش بيشوف حد غيرها، وبيعاقبها لأنها وقعت شين اللي بتمثل إنها موجوعة. بيأمرها ما إنها تلف 30 مرة حوالين الملعب، وبيكونوا زمايلها عايزين يساعدوها بس زي بتهددهم إنها هتقول للمعلم ما. بتفضل شيا تلف الملعب كتير وبيكون الجو حر جدا وهي تعبت، لكنها بترفض توقف جري لأنها مش عايزة مشاكل في المدرسة، وكمان عايزة تتخرج زي ما والدتها وصتها. أما زمايل شيا بيكونوا واقفين وشايفين اللي بيحصل ومعترضين عليه، وبيقول لهم المعلم ما إنهم لو ما دخلوش فصلهم حالا هيكون عقابهم زيها، بس هم مش بيهمهم وبيقولوا له وماله، فبيهددهم بالدرجات بتاعتهم فبيدخلوا. أما شين بتكون قاعدة تراقبها هي وزي بتقول لشين إنها هتروح تجيب لها حاجة ساقعة. بيكون هان في الوقت ده وصل للمدرسة وبيدور على شيا، أما لينج بيفضل يضحك على هدية شيا ليه وبيقول له إنها جميلة عليه حتى لو كفن، بس هان بيقول له إنه هيعرف يردها لها كويس. وبيقابلوا الاتنين زي في الطريق وبيسألوها على شيا، فبتكذب عليهم إنها في المكتبة لأنهم لما بيروحوا يشوفوها هناك بيلاقوها مقفولة، فبيعرفوا إن في حاجة غلط وبيروحوا ورا زي اللي بتحاول تحذر شين إن هان بيدور على شيا بس مش بتلحق وبتلاقيه وراها. فبيسألها هان إيه اللي بيحصل، مش بتعرف ترد عليه، وبيروح بعدها لشيا اللي مش راضية توقف جري، علشان كده بيشيلها غصب عنها وبيمشي بيها، لكنه قبل ما يمشي بيقول لشين إنه رجع لها ومش هيسيبها. في بيت شيان بتكون حاسة إن في حاجة مش كويسة هتحصل، وإحساسها بيتأكد لما بتلاقي هان داخل عليها وشايل شيا اللي بتفتكرها مغمى عليها وخايفة جدا، لكن هان بيطمنها إنها نايمة من الإرهاق مش أكتر، فبتفتكر إن هان اللي عمل كده فيها، وبتسأل لينج لو ظنها صحيح، بس هو بيقول لها لا، وإن هان مظلوم وإنهم مش عارفين إيه السبب الحقيقي، لأنهم لما وصلوا لقوا شيا بتجري لوحدها. بس السيد كيم بيقول لشيان إن هان مش هو اللي عمل كده، لأن شكله واضح إنه خايف عليها جدا وإنه بدأ يتقبلها. فبيستغرب لينج من كلام كيم وبيسأله يقصد إيه بكلامه. بيقوله كيم إن شيان اختارت شيا عروسة لهان. في اللحظة دي بيظهر الحزن على وش لينج. هان بياخد شيا على أوضتها وبيطلب من الدكتور إنه يجي بأسرع وقت لو حتى هيركب طيارة، وبتكون مامة هان واقفة على الباب بتتصنت عليهم. أما شيا بتقول لهان إنها كويسة ومش عايزة دكتور، بس هان بيقرب منها وبيقول لها إنه عايز يعمل معاها اتفاق وإنهم يبطلوا خناق لفترة لأنه معجب بيها. بتتصدم شيا من كلامه لأنه بيعاملها كويس عكس شخصيته العصبية والمغرورة اللي اتعودت عليها، علشان كده بترفض إنهم يتواعدوا زي ما طلب منها لأنها واثقة إنه فخ منه ليها. بس هو بيقول لها أنت المفروض تحمدي ربنا إني بفكر فيكي أصلا. بتضحك هي وبتقول له أيوة كده ارجع لأصلك لأني كنت بدأت أقلق عليك، بس هو بيتعصب من ضحكها وبيكون لسه هيقرب منها، بس الدكتور بيوصل وبيكشف مامة هان اللي واقفة تتجسس عليهم، علشان كده هان بيقول لها مش هتبطلي حركاتك دي، بس هي بتنكر إنها كانت واقفة أصلا. الدكتور بعد كده بيكشف على شيا، وهان بيروح يقعد مع لينج اللي بيسأله عن موضوع الخطوبة، لكن هان بينكره وبيقول له إن والدته اللي بتلح عليه، بس هو بيراضيها كده وخلاص لحد ما باباه يرجع من المستشفى، لأن باباه لو عرف إنه زعلها مش هيعديها له، كمان هي محملة مسؤوليتها لو أي شيء حصل لها، علشان كده بيحاول يهتم بيها وياخد باله منها. بيطمن لينج من كلام هان لأنه مش بيحب شيا، علشان كده بيقول له إن أول ما والده يرجع هياخد شيا ويمشوا من هنا، بس هان بيتضايق من كلام لينج وبيقول في نفسه خدها في المكان اللي انت عايزه. بالليل بيروح هان ينام لكنه مش بيعرف من كتر التفكير في شيا اللي بيفتكر أول مرة قابلها فيها وقد إيه هو كان مبسوط وهو معاها، لكنه طول الوقت بينكر وبيفتكر كلام لينج إنه هياخدها
بيتعصب تاني، بس فجأة بيسمع صوت خبطة جامدة وبتكون في أوضة شيا، فبيجري عليها. لما بيوصل بيلاقيها واقعة على الأرض، فبيدوس عليها برجله كأنه بيدوس على صرصار، لأنه فاكرها شبح كان خايف منها. وبيسألها ايه اللي منيمها في الأرض، بتقوله إنها وقعت لما كانت جاية تشرب، وبتطلب منه يساعدها تقوم، بس بيقولها تترجاها الأول. فبتقوله اطلع بره وخد الباب في إيدك. بيخرج بره لكنه بيقف على الباب يسمع هي بتقول ايه. هي بتفضل تمثل إنها بتتوجع وهو سامعها، فبيدخل لها تاني وهي بتشده علشان تقوم، فبيقعوا هما الاتنين. ومين بيشوفهم؟ ايوه، هي مامة هان اللي بتقول لهم خدوا راحتكم على الاخر، وبتمشي وهما بيكونوا متضايقين انها فهمتهم غلط. بيروحوا تاني يوم المدرسة مع بعض وهما مش طايقين بعض. حتى في المدرسة هان بيتجاهلها تماما. وبتكون شيا بتتكلم مع ماريا اللي بتسألها محتارة ليه. بتقول لها ان هان عرض عليها انهم يتواعدوا، فماريا بتقول لها وفين المشكلة؟ لو بتحبيه اقبلي، ولو مش بتحبيه ارفضي. بس هي بتقول لها انها عارفة ان دي خطة من هان وانه هيخليها تحبه، وبعدين يقول لها انها مش من مستواه. فبتقول لها ماريا انت قديمة قوي والحاجات دي خلصت من بدري، وبتعرف منها انها بتحب تيان لكنه نفس فكرها. ماريا بعدها بتقول لشيا ان هيكون في عاصفة النهاردة ولازم تروح بدري قبل المطر. اما هان بيكون مع لينج اللي بيسأله بيعملوا ايه هنا. بيقول له هان انه طلب من شين انها تيجي علشان يحاسبها على اللي عملته مع شيا. وبتوصل شين عندهم وبيسألها ايه اللي حصل، لكنها بتنكر انها ليها علاقة باللي حصل وان ما هو اللي عمل كده معاها. بس هو مش بيكون مصدقها، بس بيحذرها ان لو اي حاجة حصلت لشيا هيحملها نتيجتها حتى لو مش هي اللي عملته، بمعنى انها مسؤولة عن حمايتها في المدرسة. وبيسيبوها وبيدخلوا جوه، لكن هان بينسى تليفونه عند شين اللي بتشوف مامته وهي بعتله رسالة علشان يجيب شيا من المدرسة، لان السيد كيم مش موجود ومفيش حد يجيبها. وشيان بتتصل بشيا وبتقول لها تستناها وهي هتبعت حد يجيبها، وبتبعت رسالة تانية لهان، لكن شين بتمسحها قبل ما هان يجي ويشوفها. ولما بيرجع البيت بتسأله على شيا، كمان بتقوله انها بعتت له رسالة علشان يجيبها، بس هو بيقول لها انه ما شافش حاجة، فبتطلب منه يروح يجيبها ويدور عليها. في الوقت ده بتكون شين راحت لشيا بعربيتها، وبتركب شيا فيها لان العربيتين زي بعض بالظبط. بس بتتفاجئ لما بتلاقي شين في العربية وبتسألها ايه اللي جابها. بتقول لها ان هان هو اللي طلب منها تجيبها، وبتقول لها انها لازم تبعد عن هان لانها مش من مستواه، وانه مستحيل يحبها لان هي انسب واحدة ليه ولازم يحبها هي. فبتقول لها شيا انها مش بتحب هان اصلا، ولو عايزة تاخده تتفضلوا. وبتهين شيا لحد ما بتضايقها بكلامها، وبتذكر قدامها اسم حبيبة هان الاولى وانها السبب في انه يحبها لانها تشبهها في الطبع، علشان كده هان بيهتم بيها لمجرد الشبه بينهم، يعني مش علشان خاطرها هي. في الوقت ده بيكون هان وصل المدرسة وعرف انها مع شين في عربيتها. وبنرجع لشين اللي بتقول لشيا انها الوحيدة المناسبة لهان وانها عملت كل حاجة علشان تكسب حب هان، بس برضه لسه بعيدة عنها، لكنها هتحاول تغير من نفسها علشان يحبها ومش هتستسلم وتسيبه ليها. وبتوصل شين في كلامها معاها لدرجة الجنون، فبتخاف منها شيا وبتطلب منها تنزل، بس شين بتنزلها في مكان مهجور ما فيهوش اي حد، بس هان بيعرف يوصل لها لان شيا رسلت له الموقع اللي هي فيه. ولما بيلاقيها بيقول لها ان المكان كان صعب يوصل له علشان كده اتأخر عليها، وبياخدها بعدها معاه في العربية وبيزعق لها لانه ركبت عربية شين ومعرفتش تفرق بين العربيتين. بس هي بتقوله انها ملهاش ذنب ان شين مجنونة بيه وعايزة تكون شبهه في كل حاجة بيحبها. بيوصلوا بعدها لفندق عيلة هان، وبتكون شيا خايفة ومش عايزة تنزل معاه، لكن هو بيقول لها ان ده فندق العيلة والكل عارفه هنا وبلاش تحرجه وتنزل معاه. بس هي بتسأله ليه ما راحوش على البيت وخلاص. بيقول لها هان ان والدته لو شافتها كده ممكن يجرى لها حاجة، فبتقتنع شيا بكلامه وبتنزل معاه. بيطلعوا بعدها على أوضة هان اللي بيطلب من شيا انها تروح تاخد دش وتغير لبسها، وبيتصل هان بوالدته بيطمنها انه لقى شيا، بس هم بره بيتعشوا لحد ما المطر يقف، وبيقول لها تروح ترتاح وتنام وهم هيرجعوا كمان شوية. طبعا والدة هان مش بتتوصى وبتقول له ما يحاولش يضايقها. شيا بعدها بتديله اللبس علشان يتغسل، بس هان بيطلب لبس لشيا، وبيروح هان بعدها يكلمها وهي بتاخد دش وبيعترف لها بحبه وانه مش قادر يبطل تفكير فيها من اول يوم اتقابلوا فيه، وانه كان يوم مميز مش هينساه، ويا ريت ما تفكرش في اي كلام قالته لها شين لانه مش بيحبها ولا عمره مرة فكر فيها. بس بيلاحظ هان ان شيا مش بترد عليه وبيخاف يكون جرالها حاجة، فبيدخل يطمن عليها وهي بتصرخ لما بتشوفه وبتفضل تشتم فيه. وبعدها الباب بيخبط وبيكون خدمة الغرف جايبين لبس لشيا اللي بتلاقي حاجة غريبة في لبسها، فبتروح تزعق مع هان بسببها. بس هو بيسألها لو سمعت اي حاجة من كلامه، بس هي مش بتكون سمعت ولا كلمة لان الاوض عازلة للصوت، فبيتضايق هان لانه مجبر يعيد تاني. بعد شيا لما بتخلص لبس بتطلب من هان يروحها، بس هان بيكون عايزها تاكل الاول، لكن هي مش بتوافق وبتقوله انها
عايزة ترجع حالا. وأول لما بترجع البيت بتلاقي شيان مستنياها. شيا بتكون رايحة تنام لكن مامة هان بتقول لها عايزة أتكلم معاكي. بتقعد شيان تتكلم معاها عن هان وإنها عارفة إنه بيضايقها، بس ابنها ما كانش كده طول الوقت. وبتحكي لها إن هان كان خجول وطيب وانطوائي لأنه ما كانش ليه أي أصدقاء، واللي كان بيصاحبه فعلشان مكانته بس. لكن عيلة يانج حبيبته الأولى كانت تقريبا في نفس مستواهم، علشان كده هان اتعرف على يانج وحبها، وكانوا مش بيفرقوا بعض ووعدوا بعض إنهم هيكونوا دايما سوا. بس حصلت حاجة لعيلة يانج خلتهم ياخدوها ويسافروا، وبتسيبوا يانج بجرح كبير في قلبه. هو كمان من وقتها بقى بارد ومش بيحب حد. لكن من يوم هي ما دخلت بيتهم حست شيان إنها اتغيروا كتير، فبتسألها شيا لو السبب الشبه بينهم. لكن شيان بتقول لها إنها أفضل منها بكتير، وبتطلب منها تعامل هان بطريقة كويسة لأنه طيب بس بيخبي مشاعره، لأنها كمان حاسة إن تغيره هيكون على إيديها. علشان كده هي نفسها إنها تقرب منه وتعامله كويس. بس شيا بتكون محتارة وخايفة من إنها تدخل في علاقة معاه ويجرحها، خصوصا إنها وحيدة في الدنيا دلوقتي. فبتروح لحيها القديم عند المكان اللي بتحبه، وبتكتب على الحيطة لو هي هتكون ظل الهان علشان يحقق أحلامه، لأن هي كمان نفسها تحقق حلمها علشان تقدر تسيب بيتهم وما تعتمدش عليهم. وبتكون هتمشي لكنها بتشوف فينج وهو مع شوية بنات من شلته، بس واحدة منهم بتعترف له بحبها وإنها قالت له قبل كده بس هو ما عبرهاش. لكن هو بيقول لها انت عارفة إني بحب واحدة تانية، وهو عرفها ده أكتر من مرة. بتقول له أيوة عارفة إنها شيا، بس ده حب من طرف واحد. فبتتصدم شيا من اعترافه ده لأنها كانت بتعامله زي أخوها وعمرها ما فكرت فيه بالطريقة دي. وبتقرر تغير رأيها في معاملة هان وتديله فرصة، لأنها ما كانتش باصة غير لنفسها بس، وده خلاها ما تحسش بحب فينج، وأكيد ما تعرفش هان حاسس بإيه كمان. فبترجع للجدار وبتكتب عليه إن كل شخص عنده جرح قديم ولازم حد يساعده يخرج منه. بتروح شيا بعدها عيادة المدرسة علشان تساعد ماريا، لكنها بتكون سرحانة ومش مركزة في اللي بتعمله. وبتلاحظ ماريا ده عليها وبتفضل تكلمها وهي مش واخدة بالها. وبعد ما المريض بيمشي بتروح ماريا تسألها في إيه، فبتسألها شيا لو حبت قبل كده وعارفة إيه هو إحساس الحب. بتقول لها ماريا شكلك كده حبيتي هان وطبتي على وشك، بس هي بتقول لها انت فهمتي غلط خالص، انا اقصد ان احساس الفراق ممكن يكون مؤلم قوي كده. بتقول لها طبعا، وبتسالها لو فعلا ما حبتش قبل كده. شيا بتقول لها لو والدتي تتحسب يبقى اكيد حبيت. فماريا بتقول لها ان كل حب بين اتنين او بين الاهل يعتبر حب، لان اكيد بعده فراق. وبتقول لها ماريا انا هحكي لك حكايتي مع شاب ياباني خجول حبني زمان لما كنت في الجامعه. بس شيا بتقول لها عارفه القصه، قلتيها لي قبل كده مره. لكن ماريا بتقول لها ما تقاطعنيش والا مش هكمل، ده واحد تاني غير الاول، اصلهم كانوا كتير. فبتتريق شيا عليها وبتقول لها الظاهر ان كل شباب اليابان بيتكسفوا، بس انتي وشك مكشوف. وبتفضل ترغي معاها شويه انها رفضت حبه، وبعدها هو اتجوز واحده غيرها هي عرفتهم على بعض اصلا. المهم بتقول لها ماريا القصه، وبنستنتج منها انها فضلت عانس لحد دلوقتي، يعني ما طلعناش بحاجه مهمه. بتنادي نانا على شيا علشان ميعاد الحصه الاولى بدا. اما في الفصل بي بتكون البنات بيتكلموا على مسابقه ملكه جمال المدرسه، وان جيو هتشترك فيها بنات فاضيه. فبتقول لشيا تشترك هي كمان والا مش هيكون في حد في المركز الاخير. عرفتوا طبعا انها كده بتتريق عليها. المهم بيوصل المعلم ما للفصل ومعاه درجات امتحان الرياضه، وبيقول لشيا انها جابت اعلى درجه في الفصل. هي بتفرح بده وكل الفصل بيهنيها طبعا، بس ما بيصدمها لما بيقول لها انه هيطردها لانها غشت. بس شيا بتعترض على كلامه وبتقول له انها ما غشتش. لكن هو بيقول لها واحده زيك جايه من مدرسه فقيره حقيره بيئه، وكملوا انتوا بقى، اتنقلت لمدرسه عاليه زي دي هتجيب درجه نهائيه ازاي الا لما تكون اكيد غشت من حد شاطر في الفصل. وعلشان كده هو هيعاقبها ويطردها من المدرسه. بس شيا بترفض العقاب وبتطلب يعيد لها الامتحان لوحدها ويكون هو المراقب عليها. وبيكون العقاب لو خسرت وما قفلتش هتنطرد من المدرسه. بيوافق ما انه يعيد لها الامتحان مره تانية، وبيكون متاكد انها هتخسر. والاشاعات بتنتشر عن تحدي شيا لما، والمدرسه كلها بيوصل لها الخبر، بس ما يمنعش يزودوا فيها شويه وحطوا شويه فلفل وشطه. ودي بقى عاده البشر، لازم يجودوا من عندهم علشان يسخنوا الدنيا على بعضها. بتمتحن شيا تاني تحت مراقبه ما ومدرس كمان، وبيكون زمايلها في الفصل بيتكلموا انها اكيد ما غشتش لانهم كلهم اقل منها، يعني ما فيش حد من الاخر تغش منه علشان تجيب اعلى درجه. ما شاء الله عارفين نفسهم فشله. بيخلص الامتحان وبيصححوا ما، لكنه بيلاحظ ان شيا بتحل بطريقه مختلفه، بس في النهايه بتحل صح. وبيروح يبلغ شيا انها نقصت درجه. فبتساله ليه، بيقول لها لانها حلت بطريقه مختلفه. لكن هي بتعترض وبتقول له انها وصلت للنتيجه الصحيحه في النهايه، بس هو بيقول لها ان زمايلها كلهم فاشلين وهتفضل زيهم. لكن هي بتقول له ان المشكله مش فيهم لكن في شرحه هو، وان هي لو درست لهم هتخليهم يقفلوا زيها. فبيتحداها ما انها تعمل كده في 15 يوم. بتوافق شيا على التحدي وبتقول له ان بعد 15 يوم هيكون
بيكون فصلهم الاول على المقاطعه اللي هي المحافظه عندنا، بس الفصل بتاعها بيكون عارفين نفسهم ومش بيكونوا موافقين. اما ما بيسيب لها الفصل وبيقول لها انه من النهارده مسؤوليتها، بس لو فشلت هتوافق انها تمشي من المدرسه. بتقوم شيا علشان تدرس لهم وبتقول لهم كلمه تشجيعيه، بس لا حياه لمن تنادي، الكل مبلم ومش عايز يذاكر. وبتحس شيا انها اتورطت فيهم. بعدها بيجي حصه الاتيكيت مع امينه شلبايه اللي بتعلمهم ياكلوا بالشوكه والسكينه، بس شين بتفضل تتريق على شيا انها مش عارفه تاكل بيهم، وبتعايرها انها من طبقه فقيره بتاكل بايديها، اما هم من طبقه غنيه بياكلوا برجليهم، قصدي بالشوكه والسكينه. المهم بتنشأ بينهم معركه بسيطه كده وبيفضوها بسرعه. بترجع شيا لفصلها وبيكون ميعاد حصه الرياضه، وبتقوم شيا علشان تدرس لهم لكنهم مش بيكونوا منتبهين. بتحاول هي تشجعهم وتقول لهم فين كرامتكم، فين عزه نفسكم، فين شرف المحاوله، وفين عم عبده البواب، بس هم زي التيران مبلمين. وبيقولوا لها انهم بيحبوا يخسروا بشرف لانهم عارفين انهم زفت في الرياضه وانهم مش بتوع مراكز اولى. بتخرج شيا مع نان علشان يروحوا البيت، لكن شيا بتكون محبطه من الفصل وشبه اتاكدت انها تنطرد خلاص، بس نان بتحاول تشجعها وبتقول لها ان لسه قدامهم فرصه ويمكن الفصل مش متعود انه ينجح، لكن لازم يحاولوا تاني. وبيوصل عندهم فينج اللي بيلاقي شيا زعلانه، فبيقرر يخرج معاها هي ونان علشان يفرفشوها، بس هي مش بتكون عايزه فبياخدوها غصب. بيوصلوا بعدها لمحل العاب الكترونيه وبيقعد يلعب فينج مع شيا وبيسالها ايه اللي مزعلها، وبيسالها لو السبب عيله هان انها بتعاملها وحش، بس بتقوله لا وان المشكله في فصلها اللي مش عارفه تتحكم فيه، وبتحكي له على الاتفاق اللي بينها وبين ما. فبينصحها فينج انها تستخدم العنف واللي ما يتجاوبش معاها تعاقبه على طول، يعني جاب من الاخر. بنروح لجيانج اللي في نفس المكان وقاصد يرقص والكل مبهور بيه، وبتكون نان واقفه تتفرج عليه وبيسرقها شاب تاني، فبتصرخ وتقول حرامي، وبيسمعها جيانج اللي بيوقف رقصه وبيطلع يجري وراه، وهي بتجري وراه وبتشوفهم شيا وبتجري وراهم وكله بيجري ورا بعضه. وبيقدر جيانج انه يحاصر السارق بره المحل وبياخد منه التليفون وبيسلمه للشرطي اللي واقف مش واخد باله خالص. اما جيانج بيروح يدي التليفون لنان اللي سرحانه فيه ومش مركزه مع التليفون، وبتوصل شيا ليهم وبتفكر ان جيانج هو الحرامي فبتقوم ضرباه. بيتعصب عليها وبيقول لها ان هو اللي مسك الحرامي، وبتاخده نان وبتمشي علشان تطهر له جرحه. تاني يوم في المدرسه بيكون في طالب منقول جديد ليهم بس جاي من امريكا، اكيد عرفتوا مين؟ ايوه هو جيانج اللي لسه نان سرحانه فيه. وبتدخل شيا علشان تبدا الحصه وبتقرر تاخد بنصيحه فينج لانها بتقول للفصل انها هتشرح اكتر من مره، لكن في المره الثالثه لو ما حلوش المسائل صح كل واحد فيهم هيجري 30 لفه حوالين الملعب. اما جيانج بيقاطعهم وبيقول لهم عايزه انام، فبتروح له شيا وبتقول له شكلك ما حرمتش من علقه امبارح، فبيقول لها خلاص حرمت، بس هي مين علشان تدرس لهم؟ شيا بتقول له ما دام اتنقلت لفصلنا يبقى تمشي على قواعدنا من غير اسئله، بس هو بيتحدها وبيقول لها انه ممكن يقبل يتعلم منها بس بشرط واحد، انها تقرا الكتابين دول في يومين. بس هي بتتنفخ وبتقول له هتقراهم في يوم واحد، لكن لو عملت كده الكل هيوعدها انهم هيذاكروا ويحاولوا يتحسنوا في الرياضه. بترجع شيا البيت وبتحاول تخلص الكتابين وبتلاحظ ان هان بيراقبها، فبتطلع تقول له ما يرزلش عليها النهارده لانها لازم تخلص الكتابين، وبتعرفه الاتفاق اللي بينها وبين ما، وبتقول له انها عارفه ان نفسه انها تختفي من حياته بس هي لازم تخسر بكرامتها. بتروح شيا تاني يوم المدرسه وبتدي الكتب لجيانج وبتقول له انها خلصتهم، فبيسالها فيهم وبتجاوب كل الاسئله صح، وبتقول لهم شيا انهم لازم يلتزموا معاها ويوفوا بوعدهم. الكل بيوافق انه يقف معاها، لكنهم بدل ما يذاكروا بيعملوا نفسهم بيذاكروا، لدرجه ان رين بيدعي يمكن ينجح، بس شيا بتقول له ذاكر احسن وانها تنجح، وبتقول له صحابها يذاكروا والا هي هتكون الضحيه. وبتكون شيا مرهقه من الضغط اللي عليها لدرجه انها بتنام في العربيه من كتر التعب. اما اصحاب شيا بيقرروا انهم يذاكروا بجد لدرجه انهم بيذاكروا في الحمام، وبتسمعهم زي وبتعرف الاتفاق اللي بين ما وشيا وانها لو خسرت هتنطرد من المدرسه. فبتفرح زي من المعلومات اللي جايه لها من الهوا وبكل سهوله. عارفين طبعا هي هتعمل ايه؟ هتروح تبلغ شين باللي سمعته، واللي بتستغرب لما بتعرف لانها عارفه ان فصل بي فشل بالفطره وانهم مستحيل يكسبوا لان فصلهم اللي بيطلع الاول كل سنه، ومستحيل ان فصل بي ينجح بسهوله. كمان هتبلغ هان اللي بياخد المركز الاول دايما علشان يمنعهم. اما شيا بتكون في الفصل وبتشرح للطلاب وبينادي عليها جيانج علشان تشرح له، وبيدخل وقتها هان ومعاه لينج وبيقول لشيا تروح تعتذر لما وهو هيتصرف ومش هيخليه يطردها، بس شيا مش بتوافق وبتقول له انه بيحاول يوقفهم علشان ما ينجحوش. لكن لينج بيقول لها ان هان فعلا بيحاول يساعدها المره دي، بس هي بترفض وبتقول له انها هتكمل في التحدي. فبيتحداها هان انها تفوز ضده، وبيطلب هان من جيو انها تنادي لما علشان يكون الحكم بينهم، وبيبدا الامتحان بين الاتنين وبيكون الحكم ما. بيخلصوا الاختبار وبيقول ما ان الاتنين حصلوا على نفس الدرجات، لكن بيعلن ان هان اللي فاز، فالكل بيعترض على النتيجه لان ده تحيز، بس
بس ما بيدي لشيا الورقتين وبيقول لها اعرفي بنفسك السبب. وبتعرف شيا ان هان حل المسائل بطريقتين عكس شيا اللي حلت صح لكن بطريقه واحده بس. وبتعترف شيا انها خسرت قصاد هان وبتخرج وهي زعلانه، فبيروح وراها لينج علشان يصالحها وبتقوله انها حاسه بالاحباط وان الكل ضدها وانها ما بقتش فاهمه شخصيه هان لانه بيبان عليه انه الطالب المدلع اللي مش بيذاكر لكنه عكس كده. فبيقول لها لينج ان صدمه هان القديمه غيرته وخلته كده وما بقاش مهتم غير بنفسه، لكنه بيقول لها انه هيفضل جنبها وهيساعدها تعلم التلاميذ التانيين. وبيجولها صحابها وبيقولوا لها انهم معاها وهيعملوا كل اللي هيقدروا عليه علشان ينجحوا وتكسب تحدي ما. وبيلاحظ ما ده فعلا لما بيعدي وبيشوف فصل بي بيذاكر وبيراقبهم وبيعرف انهم اتغيروا وبيستغرب ان شيا قدرت تغيرهم بالسرعه دي لانها نجحت في اللي هو فشل فيه. والكل بيحاول يذاكر علشان ينجح الا نان اللي مركزه مع الشباب ومحتاره تختار مين فيهم وهم اصلا مش طايقينها. بس شيا بتقول لها تركز احسن في مستقبلها. وبتروح شيا المكتبه وبيحاول جيانج يتقرب منها لكن هان بيشوفهم وبيغير على شيا اللي بتغيظه بجيانج وبتقول له انه صديقها. لكن هان بيكلم حد علشان يجيب له معلومات عن جيانج لكن بيوعد جيانج بينه وبين نفسه انه مش هيسيبه في حاله بما انه قرر يقرب من شيا ويتحمل بقى اللي هيحصل له. بتكمل شيا مذاكرتها في البيت وبيفضل هان يراقبها حتى انها على الاكل بتفضل تذاكر. وفي بعض زمايلها بيتصلوا عليها علشان يعرفوا حل المسائل لدرجه ان هان بيزهق من كتر الاتصال عليها. تاني يوم في الفصل جيانج بيسأل شيا لو سمعت عن مسابقه ملكه جمال المدرسه. بتقول له ايوه بس الامتحان اهم. فبيقترح عليها انها تشترك علشان تغيظ شين لكنها بتقول له انها هتكون تريقتهم لانها مش هتكسب. بس هو بيقول لها ده سيا وجيو اشتركوا يبقى ليه انت لا. فبيروحوا البنات يمسكوه من ودانه ويسالوه تقصد ايه بكلامك. بتدخل بقى نان في اللحظه دي وبتنقذه من ايديهم وبتنتهز الفرصه علشان تتقرب منه. اما شيا بتكتشف ان مش هو اللي كتب الواجب لنفسه وانه خلى حد تاني يكتبهوله بس بترجع تديهوله وتقوله انه لازم يحله بنفسه. فبيقول لها لو وعدته تدخل المسابقه هيجتهد ويذاكر. شيا بتقول له اتفقنا بس انت ذاكر. وبتاخد شيا الفصل وتطلع تجري بيه وهم بيذاكروا. وزي هي وشين بيكونوا مستغربين منهم كمان مش مصدقين اللي حصل للفصل بيه. والظاهر كده انهم بدأوا ياخدوا الموضوع جد. بيجي يوم الاختبار وبتمتحن المدرسه. بعدها بفتره بتظهر النتيجه وبيشوفها رين اللي بيكون فرحان جدا انهم نجحوا. وبتشوفهم زي هي وشين اللي بيستغربوا انهم فرحانين. فبتطلب من زي تروح تشوف النتيجه وتتاكد من مركز هان لكنها بتتفاجئ ان فصل بي تفوق عليهم وطلع الاول على المدرسه. لكن رغم ده ما طلعش الاول على المقاطعه وده معناه ان شيا هتنطرد من المدرسه ودي حاجه بتفرح شين. بيكون السبب ان في حد بعلامه صفرة في الفصل واللي معرفش معناها ايه بس هنعديها وناخد المفيد ان شيا فشلت وهتضطر انها تواجه ما اللي بيكون عند ماريا بيطمن على اصابته وبتطمنه انه بقى كويس والاصابه اختفت. بس بتكلموا عن شيا والمنافسه اللي بينهم وبتقوله انها عرفت انها خسرت. بيقول لها ايوه بس هو مش مبسوط. بتساله ليه. بيقول لها انه نفسه يشوف كل الطلبه ناجحين. فبتقوله ماريا ان شيا بنت مميزه ولازم يتقبلها ومش ضروري علشان تكون مجتهده تمشي على القواعد. وبتديله مثال بالحيطه الفاضيه والحيطه اللي عليها صورتها. الاولى مجرد حيطه لكن التانيه ميزتها الصوره رغم انها حيطه في النهايه لكن نظرتنا للاشياء هي اللي بتختلف بمعنى ان هو اللي لازم يغير نظرته لشيا وانها بنت مميزه ونجحت تغير كبير في الطلاب. فبيسالها لو هي عايزاه ما يطردهاش بس هي بتقوله لا وشوف انت هتعمل ايه. لكن هي كانت تقصد توضح له ان شيا نجحت بس من وجهه نظرها هي. وبيكون هان قاعد مع لينج اللي بيساله ليه ساعد شيا. فبيقول له انا علشانها اعمل اي حاجه. فبيقول له هان انه هيساعده علشان يساعدها دايما. وبيظهر على هان الغيره لكن لينج صديقه في النهايه ومش عايز يخسره. فبيقول له متاكد انك بتساعدنا علشاني ولا علشانها. بيقول له طبعا علشان انت صاحبي. بس لينج بيقول له رغم كل اللي عملوه الا انها خسرت ضد ما يعني ممكن تتعرض للطرد. لكن هان بيقول له انه هيتصرف مع ما. اما شيا بتروح لما وبتعترف قدامه انها خسرت. فبيسالها لو جاهزه للعقاب. بتقول له ايوه. لكن فصل شيا بيدخل وبيترجى ما انه ما يطردهاش بس ما بيقول لهم انه مش ناوي يطردها لكن عنده طريقه تانية لعقابها بس لو ما طلعوش من مكتبه حالا هيطردهم كلهم. فبيخافوا على نفسهم وبيخرجوا. ما بعدها بيقول لشيا انت شايفاني ازاي. وبيسالها لو شايفاه حد مش كويس. وبيقول لها ان حلم اي معلم انه يشوف الطلبه بتوعه يكونوا ناجحين وهي حققت له الحلم ده وعملت اللي هو ما قدرش يعمله. وبيسالها لو مستعده لعقابه بجد. بتقوله انها مستعده لاي عقاب منه. فبيقول لها ان عقابها انها تكون مسؤوله الفصل بيه بمعنى انها تستمر في مواصله تعليمهم علشان يكونوا افضل. وبتفرح شيا ان ما اخيرا اتفق معاها وبتوعده انها هتكون دايما عند حسن ظنه وهتتحمل المسؤوليه. وبتخرج من عند ما مبسوطه وبتلاقي قدامها الثلاثي المرح اللي كل واحد فيهم بيتخانق عليها لكن هي بتوقفهم وبتقول لهم انها حره ومش بتاعت حد ومش علشان هم اغنياء هيقدروا يتحكموا فيها. وبتوصل نانا عندهم والكل بيجري لما بيشوفها وبتدي جواب لشيا من
المعلم تيان. بس نان بتسألها لينج وجيانج راحوا فين؟ بتقول لها اول ما شافوكي جايه مشيوا، وبتاخد شيا الجواب وبتروح تقراه. وبيكون تيان بيطمنها على احواله وبيقول لها انه دلوقتي بيتعلم الرسم وان المدرس بقى تلميذ، ودي فرصه خلته يشوف العالم بشكل تاني وحس قد ايه ان الدنيا دي صغيره. وبيسألها كمان على صحابها وبيقول لها انه هيرجع قريب لان خناقته معاها وحشته. وبتدخل هان بعد الفصل والكل بيحييها انها نجحت وبقت رئيسه الفصل. وبتخرج بعدها هي ونان للملعب وبيلاقوا البنات بتجري تتفرج على حاجه، فبتلاقيهم هان ولينج اللي كانوا بيلعبوا كوره، لكن هان بيوقف لانه اتخنق من البنات ومش عايزهم حواليه. لكن شين بتفضل لازقاله فبيحرجها وبيقول لها تبطل تمشي وراه. فشين مش بتلاقي حد تطلع غيظها فيه غير شيا، فبتقرر تتخانق معاها. ولما جيانج بيعرف من نان بيجري يلحقها، علشان كده راح لها. واول ما وصل سألها لو في حاجه، بترد عليه شين وبتقول لها فرسانك كتير والكل بيحبك بس مش عارفه على ايه رغم اني اجمل منك بكتير. فشيا اتحدتها وقالت لها خلي المسابقه تحكم بينا. بتروح شيا بعدها الفصل وبيعلن جيانج انها تشترك في المسابقه. الكل بيحييها وبيشجعها، بس هي بتقول لهم هي مش عارفه اي حاجه عن المسابقه ولا ايه اللي المفروض هتتنافس عليه. بيطمنوها اصحابها انهم هيعلموها كل حاجه هي محتاجاها علشان تعدي المسابقه وتفوز على شين. وبيفضل جيانج يهزر معاها وبتحس نان بالغيره فبتزعل وبتمشي من الفصل. وشيا بتسأل عليها، اما هي بتكون خرجت لانها حبت جيانج بجد، لكن هو زي الباقيين وبيحب شيا. بعد الفصل شيا بتروح لماريا علشان تساعدها وبتقول لها انها اشتركت في مسابقه ملكه جمال المدرسه، فبتهنيها ماريا وبتقول لها انها تدعمها. لكن شيا بتصدمها انها ما تعرفش اي حاجه عن المسابقات دي، فماريا بتقول لها تظهر جانبها الجمالي. بتسألها شيا ايه يعني انهي جانب؟ بتلفها ماريا شمال ويمين يمكن تلاقي حاجه، لكنها بتيأس. فبتقول لها بقول لك ايه، قلبك اجمل حاجه فيكي، انا عايزاكي تظهري طيبه قلبك. بتفهم شيا طبعا انها خسرانه لا محاله، لكن ماريا بتقول لها انها تعلمها ازاي تحط المكياج يمكن تلاقي حاجه تظهرها. وبتقعد مع شيا تعلمها ازاي تبقى فاشينيستا. اما لينج اللي مش عارفه لحق يعرف امتى انها اشتركت بيجيبها على سطح المدرسه لانه عمل لها عرض ازياء وجايب لها كميه فساتين تختار منهم علشان المسابقه. اللي يسالني ويقول لي عادي في المدرسه كده اقول لك لكن ده في كوريا بس. لكن شيا فقريه وبترفضهم كلهم وبتقول له انها تنزل تتسوق بعد المدرسه. بتساله لو ينفع يروح معاها اصل ذوقه حلو قوي. وفي بيت شيان بيكونوا على الغدا، بس شيان بتلاحظ ان شيا بتاكل بسرعه فبتقول لها بالراحه يا حبيبتي محدش هيخطف الاكل منك. بس هي بتقول لها ان عندها ميعاد ورايحه تتسوق ومش عايزه تتاخر عليه. بيدخل هان وبيقول لها انه نازل بالليل وتستنى شويه وتبقى تروح معاه، بس هي بتعرفه ان لينج رايح معاها، يعني من الاخر ملكش لازمه. وبتمشي وبتسيبهم وهان لسه قاعد يفكر. فالحاجه شيان بتقول له انت لسه هتفكر؟ البت هتطير من ايدك، قوم اتلحلح روح وراها. بيستجمع كده هو شتات نفسه ويعمل مكالمه بيطلب فيها من شين انها تروح تتسوق معاه. امه بتقول له اخيرا فهمت. بيوصل هان المركز التجاري مع شين اللي مش طايقها وبيفضل يدور على شيا. بتحاول شين انها تجذب انتباهه ليها وتصدق نفسها ان الموضوع بجد، مش عارفه فين الكرامه الصراحه. المهم هي تقول له شوف ده، طب شوف ده، مش بيشوف حاجه وبيقول لها حلو اتكلي على الله. بتحاول برضه تتلزق فيه بس هو بيبعدها. بس اول لما بيشوف شيا جايه من بعيد بيمسك ايديها على طول، قال يعني كده هيغيظها. المهم شيا بتكون جايه مع لينج بس مش لوحدهم، لان نان شبطت فيها هي وجيانج اللي مش عارف يخلص من نان لانها عامله زي الاطفال وماشيه وراه. بيتقابلوا كلهم وبيقترح لينج انهم السته يتسوقوا سوا. بيدخلوا اول محل وبيبداوا يقيسوا اللبس. الكل بيكون مهتم بشيا وراكنين الاتنين التانيين، بس شين بتعرف تضايق شيا اللي بتلاقي اللبس غالي، لكنها بتقول لها تروح تشتري من مكان تاني لان المكان ده غالي عليها. بس شيا بتعرف تردها لها وبتقول لها لو متعوده تشتري من هناك روحي انتي في منتصف الجبهه. بيكملوا قياس في الفساتين لكن الشباب مش بيعجبهم اي لبس، بس في الاخر بيعجبهم ستايل واحد والكل بيوافق الا هان اللي بيقول لا. لكن جيانج ولينج بيبصوا له نظره كده بمعنى انت لسه هتقول لا، عايزين نروح. فبيقول على طول. وهم خارجين من المول بتشوف نان اعلان لبيت رعب فبتصمم انها تدخله وبتقنع الباقيين. بيروحوا كلهم وبيعرفهم صاحب اللعبه القواعد وان اللعبه متقسمه لاوض كتيره، بس اهم قاعده محدش فيهم يضرب طاقم العمل. بيدخلوا وبيكون المكان ضلمه والكل خايف. وشيا بتسال هان لو خايف بيقول لها لا. بتبدا الاشخاص المرعبه تظهر وبيتفرقوا عن بعض وبينفصل هان وشيا عن باقي المجموعه. اما شيا بتسال هان لو خايف بيقول لها انت كل شويه تسالي، قلتلك مش خايف. فبتقول له امال قافش في ايدي ليه؟ كسرتها. يخرب بيت الاحراج يا جدع. اما باقي المجموعه بيكونوا لقيوا المفتاح بس بيرجعوا يدوروا على هان وشيا اللي موجودين في اوضه مش عارفين يخرجوا منها. وبيحاول هان ينور المكان لشيا بس بيشغل مجموعه صور من النجوم اللي صورها بالتلسكوب. وبتفتكر شيا كل الاوقات اللي قضوها سوا لما هان انقذها اكتر من مره. وبيسرحوا في بعض هما الاتنين وبيكون لسه هيقرب منها لكن بيظهر شخصيه مخيفه فبيضربوه الاتنين. وبيطلعوا اخيرا
اخيرا من المكان وهم ضاربين كل طاقم العمل. امال لو مش الراجل منبه عليكم؟ بيرجعوا البيت وبتستقبلهم شيان اللي بتقول لشيا انها عرفت باشتراكها في المسابقه وانها ناويه تساعدها لانها فازت بيها اكتر من مره، بس هان واقف وراها عايز يقول لها بطلي كذب، بس بيكتفي انه بيمشي ويسيبهم. اما شيان بتحكي لشيا عن ايام مجدها، بس الظاهر ان شيا عارفه انها بتضحك عليها وبتقول لها شيان انها هتعلمها كل حاجه عن المسابقه، بس شيا بتشكرها وبتقول لها انا عارفه هتعامل. فبتقول لها شيان ابقى عدي عليا علشان نختار اللبس سوا، وبتسيبها وبتروح تشوف العيش اللي اتحرق. نروح لهان اللي بياخد شاور ومش لاقي البلسم بتاع الشعر، فبيروح يدور عليه في اوضه شيا اللي بتكون بره اوضتها بس لبسها للمسابقه على السرير. فبيدخل هان وبيلاقي البلسم عندها، وللاسف بيوسخ بيه لبس شيا اللي بيحاول ينظفه فبيبوظه اكتر. لكن شيا بتوصل في الوقت اللي مش مناسب وبتشوفه، فبتفضل تهزق فيه انه دخل اوضته من غير اذن، وبيتخانقوا سوا على اللبس. فبتدخل شيان عليهم وهما بالشكل ده وبتفهم غلط زي كل مره، بس بتعتذر زي كل مره وتسيبهم وتخرج. بنشوف بعدها شيا وهي رايحه مكانها المفضل، وبتلاقي الشخص اللي كان بيشجعها سايب لها رساله انه صلح طبق القطط، فبتسيب له رساله بتساله على اسمه. وبتروح تقابل فينج اللي بتلاقيه اخيرا وقع في حب كاي، بس بيلاقيها زعلانه وبيعرف ان السبب المسابقه، فبيقول لها انه هيساعدها ويظبط لها شعرها. اما الشخص المجهول بيكون هان، وبيسيب رساله لشيا بيقول لها ان سؤالك قديم. فبترجع هي وبتلاقي رساله وبترد عليها خلينا ندخل في الجد على طول ونتقابل. وبعدها بتمشي وهو بيرجع لان السلسله وقعت منه. بيجي مشهد كده عابر ان يانج حبيبه هان القديمه رجعت يا بلد ملناش دعوه بيها، ونرجع لشيا اللي بدات تحضر للمسابقه. وبتبدا المسابقه وبتدخل تستعرض شعرها والكل بيسقف، وبيدخلوا كلهم والكل بيسقف، اخراج ب4 جنيه. المهم بتعدي الاستعراض وبيجي استعراض للمواهب زي ما انتوا شايفين، بس مش سامعين ان شين بتعرف تعزف اما شيا بتعرف ترقص. وبيخلص استعراض المواهب وشيا بتفتكر اصحابها ودعمهم لان دي بتكون الجوله الاولى من المسابقه. تاني يوم في المدرسه شين مش بتعدي اليوم عادي، لازم تتنمر على شيا اكيد وتقول لها انها هتخسر في الجوله التانيه. وبيجي جيانج ينضم ليها ويدافع عن شيا، بس لما بيمشي نان بتقول لها انها وقعت في حبه. شيا بتقول لها يا حبيبتي انت بتقعي في حب اي حد معدي، المهم يكون مذكر. بتقول لها لا المره دي بجد. خلاص يا ستي هتساعدك بس نفضل اول. بس شيا بتروح فصلها وبتلاقيه مليان ورد ليها وهدايا، فبتطلب من رين انه ياخدهم يرميهم بره. بنوصل لاخر جوله في المسابقه وبتدخل شين تقول خطابها وبتقول لهم ان الجمال الحقيقي جوه القلب مش المظهر الخارجي. يا شيخه قولي كلام غير ده. المهم بتدخل لزي اللي بتقول لها جاهزه يا حاجه؟ ايوه يا بنتي. والظاهر كده انها بتجهز فخ لشيا علشان تحرجها قدام الجمهور. بتخرج شيا للمسرح علشان تقول خطابها وبتبدا تحكي لهم عن حياتها اللي اتحولت بسبب موت والدتها. لكن فجاه بيشتغل فيديو وراها عن شغلها اللي كان عباره عن بيع اللبس، لكن كان شكلها مبهدل. وبيحاول جيانج انه يوقفه بس مش بيعرف. لكن شيا بتكمل كلامها وبتحكي لهم عن حياتها الصعبه وانها كانت عايشه مع والدتها في بيت فقير بدون اب وبام مريضه، حتى ان اطفال الحي كانوا بيتنمروا عليها. علشان كده قررت تاخد الشكل اللي هم شايفينه ده، والا ما كانتش هتقدر تعيش وسط الغابه اللي هم فيها لان محدش فيها بيرحم الضعيف. ومن يوم ما بقت كده والكل بقى بيخاف منهم لدرجه ان مفيش حد بقى بيتعرض لمامتها، وكل اللي هي فيه نتيجه قسوه الدنيا اللي اجبرتها تكون كده. الكل بيسقف لها وبيزيد احترامهم ليها. وبنعرف ان شين قطعت فستان شيا، لكن شيا بتقدر تتصرف وبتقول انها تصلحه. وبتروح المخزن علشان تدور على ادوات خياطه. في الوقت ده بيكون هان بيدور عليها وبيروح لها وبيقول لها ان مفيش وقت وانه هيشتري لها واحد تاني، لكنها بترفض وبتطلب منه ياخر عرضها. فبيقول لها ان العرض بتاعها مش هينفع بالفستان ده، وبيقترح عليها انها تغني الاغنيه بتاعته رغم ان صوتها كان نشاز، بس هو هيعدله شويه. وبيجي 2 للينج مش عارفين جم منين وبياخدوه. اما نان بتدور على جيانج علشان تعترف له بحبها، بس بتتصدم لما بتلاقيه بيعترف للحيطه بحبه. هو مش بيعترف للحيطه، هو بس معتبرها شيا وبيتدرب عليها. للاسف نان بتسمعه والاول مره بنشوفها بتعيط، شكلها حبته بجد يا جماعه. في الاثناء دي بيجي تليفون لشيا من شخص غريب لكن بيطلب يقابلها. اما هان بيكون مستمر في العزف لحد ما شيا تخلص، واول ما بتطلع على المسرح بيوقف عزف وبيقول لها ان النهارده يوم مميز ولازم اعترف لك بمشاعري. اخيرا الحجر هينطق، بس بيجي ينطق بتكشف البنت عن وشها واللي بتطلع يانج حبيبته القديمه. انا عايزه اسالك سؤال، شيا شعرها قصير دي شعرها طويل، عامل نفسك مش واخد بالك يعني؟ قلت لكم اخراج ب4 جنيه. نرجع لموضوعنا وشين بتتخض اول لما بتشوفها. اما الباقيين بيسالوا مين دي. بتكون شيا في الوقت ده خرجت بره المدرسه وهي بتكمل تليفونها وبتسال اللي بيكلمها انت فين، لانه قال لها انه هيخليها تقابل باباها. فبيقول لها كملي على يمينك، وبيكون في عربيه جايه وراها وهي بتبطأ شويه علشان يعرفوا يخطفوها. ما هي لازم تساعدهم، قال يعني مش واخده بالها. نرجع لجيانج اللي لسه بيحب في الحيطه ومش عارف يعترف لها بحبه، قصدي يعترف لشيا بحبه، وبيتشجع علشان يروح لها. بيلاقي نان في وشه كمان بيعرف انها سمعت
اعترافه بالحب، بس بتقدر تداري حزنها وبتعمل نفسها انه عادي. بيروح هان يدور على شيا فمش بيلاقيها لانها بتكون في عربيه مخطوفه، واللي بالصدفه البحته بتعدي من جنب عربيه لينج اللي بيسمعها وبينزل عادي علشان ينقذها، على اساس انه ما كانش مخطوف هو كمان من شويه، بس في عربيه بتخبطه قبل ما يلحق عربيه شيا، فبيتصل على هان علشان يقول له انها اتخطفت. هان بيبلغ نان ونان بتبلغ جيانج وبيقولوا لبعض ورانا طالعه يلا بينا. في نفس ذات اللحظه شيا بتخرج من المسابقه وبيعلنوا انسحابها. بيخرجوا بره المدرسه، والاول مره نان بتسال سؤال منطقي، هندور عليها فين؟ بيديها هان مواصفات العربيه اللي قالوا عليها لينج، فبتتصل هي على فينج مخلصات الشله، لان الشله اللي ما فيهاش صايع حقها ضايع. بيسيب فينج الحب بتاعه وبيروح يدور على العربيه. اما شيا بتكون مخطوفه في مخزن بس خرمت ودن الخاطف بكلامها. بيقدر فينج يجيب المكان اللي فيه العربيه وبيبداوا يدوروا عليها، لكن شيا بتكون في مخزن 3 والخاطف بيطلع جاو اللي بتساله ليه خطفها، فبيقول لها السبب على طول. الصراحه مفيش احسن منها. بيقول لها جاو ان حبيبته تشو يرحمكم الله حبت هان، بس هان طردها من المدرسه، تقوم نفسيتها تبوظ، يقوم هو يلمها من الشوارع ويساعدها، بس هي واطيه وعايزه تسيبه وترجع لهان. لكن شيا بتقول له انا بقى مالي بالحوار ده، انت اللي حبيت واحده واطيه. بيقول لها هو انه ناوي ينتقم من هان فيها، لانها لو ما كانتش غاليه عنده ما كانش يجي يدور عليها بنفسه. وبيتصل جاو بهان وبيقول له انهم في مخزن 3 ويجي لوحده، فبيقول للي معاه يتفرقوا علشان يدوروا على شيا، اما هو بيروح مخزن 3 لجاو. واول لما بتشوفه شيا بتقول له انت غبي، ايه اللي جابك مش عارف انه فخ؟ بيقول لها ما تقلقيش خليكي مكانك وانا هدور على جاو. لكن بيلاقي جاو وراها ومعاه شيا. بيقول له هان سيبها، فبيقول له لا مش هسيبها، بس بيقول له عندي شرط علشان اسيبها. ايه يا عم هو؟ لا دي حاجه بسيطه، اكسر رجلك بس. والله عادي وماله، وبيكسر رجله. بعدها بيدخل باقي الشله اللي بيقولوا لجاو يسيب صحابهم، بس بيقول لهم لا ومش هسيبهم، لكن بيعرفوه ان الشرطه وصلت. فالكل بياخد ديله في اسنانه وبيجري، لان الجري هنا كل الجدعنه مش نصها بس. نرجع للمسابقه اللي بتفوز فيها شين لان شيا انسحبت، بس زي بتقول لها ان سبب انسحاب شيا انها اتخطفت، حتى ان الشرطه قدام المدرسه دلوقتي. يصحى عندها الضمير وتروح ترجع الجايزه؟ ابدا ما تبقاش شين. بنشوف شيا وهي مع هان بتطهر له جرحه، فبيتقلب من الخدش ده. بتقول له شيا معلش كان بسببي، لكن هو بيقول لها انا السبب وكمان خسرتك المسابقه. وبيسالها لو زعلانه، فبتمر لحظه خجل وادب على شيا ومش بترد. هان بيقول لها ما تعودتش عليكي مؤدبه، وبيطلب منها انهم يخشوا في الجد ويحبوا بعض، يعني فكك من موضوع الصحوبيه ده ونأنتم سوا. هي بتسكت والسكوت علامه الرضا، بس في اتصال بيجي لهان وبيقطع عليهم اللحظه. ولما هان بيرد مش بيقول غير 3 كلمات، ما يهمنيش، معرفش، مش مهتم، وبيقفل. فبتساله شيا مين بيتصل، وده اول تدخل البنات، يعني من بعد ما تقول يا حب انسى كلمه خصوصيه. وبيكون المتصل يانج اللي واقفه بره بيت هان وبتفتكر كلامها مع هان عن تخرجهم، كمان الوعد اللي اخدوه سوا انهم يفضلوا سوا طول العمر. فبتمشي لما مش بتلاقي فايده. اما هان بيمسي على شيا وبيقول لها الوقت اتاخر ولازم تنام، بس قبل ما بيمشي بيقول لها استنى ردك على طلبي بس ما تتاخريش عليا. بيدخل المعلم ما وبيقول لهم ان الطالبه الجديده وصلت. بتطلع شيانج حبيبه هان الاولى، واول ما بتدخل مش بتسلم غير على شيا، كمان بتقول لها نفسي نبقى اصحاب. بتهز لها شيا راسها من تحت لتحت كده، وبتفتكر شيا كلام شيان عن شيانج لما قالت لها ان دي البنت اللي كسرت قلب ابنها. بتروح شيانج للمدرس ما علشان تخلص ورقها، وتقريبا مفيش غير ما اللي بيشتغل في المدرسه دي لانهم مرمطينه في كل الوظايف معاهم. بيسالها ما ايه اللي رجعها وسابت الدراسه في امريكا. بتقول له ان الانسان لازم يفقد الشيء علشان يعرف قيمته. بتعرفه ان ما بقالهاش حد هناك وكان لازم ترجع. وبعد ما بتخلص بتخرج، وبره بتقابل شيا وبتسالها على شيان وعلى كيم كبير الخدم وعلى باقي الخدم اللي في البيت، لانهم وحشوها وتعودت عليهم. يعني من الاخر انا كنت قبلك هناك. بيوصل جيانج وبيشد شيا من ايد شيانج وبيسالها عايزه ايه من شيا، وبيعرفها على نفسه وبتقوله انهم مناسبين لبعض. بيقابل بعدها فينج اللي بيساله بيعمل ايه في مدرستهم، فبيقوله ان مامة شيا وصته عليها قبل ما تموت. فبيقوله هو انت لسه معجب بيها؟ بقالك موسم كامل بتجري وراها وهي مش معبراك، هتيجي تعبرك في الجزء التاني؟ والله قال كده. تقريبا المؤلف ما كانش لاقي حوار. وفي فصل هان الطلاب بيتكلموا عن شيانج وانها مشهوره وبتصمم ازياء، وبيتفقوا انهم يروحوا يشوفوها. بتكون شين سامعه كلامهم هي وزي اللي بتقول لها هدي اعصابك يا اختي انت احسن منها، مع ان شين ما اتكلمتش بس زي تقريبا شمت ريحه شياط وعرفت انها منها. المهم بياخدوا فينج على جنب كده علشان يديله نصايح في حب البنات، وبيطلع له مذكره وبيقول له ودي خلاصه افكاري في حب البنات. وبيقول له ان بنت زي شيا محتاجه حد ذكي مش غبي زيك، ولو عايزها تحبك فكر بره الصندوق. فبيجي لجيانج فكره كده بس عبيطه شويه. تسالني ايه هي؟ هقول لك تابع وانت هتعرف. بيروح جيانج الفصل وهو عامل فيها فاندام، وبيقول للفصل ان شيا بقت في حمايته دلوقتي، وانه هيعين نفسه
نفسه حارس شخصي ليها وبيهش الطلاب من حواليها، وبتنتشر الإشاعات إن جيانج بيحب شيا. بيوصل الخبر لزي اللي بتنقله لشين، اللي بتسأل هان ليه بيعملها بقسوة كده، وبتسأله لو يعرف إنها بتحبه. بيقول لها أيوة بس أنا مش مطلوب مني أحبك. فبتقوله يبقى أكيد رفضتني علشان شيانج رجعت، لكنه بيقول لها لأ. فبتفهم إنه بسبب شيا، بس هي بتضايقه وبتفضل تتكلم إن جيانج بيحبها، فبيسيبها هان ويمشي. أما جيانج اللي ماشي ورا شيا في كل مكان بيخوف أي حد يقرب منها. بتضربه شيا لأنه بيخوف أي حد بيتكلم معاها حتى لو كان كويس، وبتطلع تجري منه لكنه بيكون وراها. بيكون هان مستنيها علشان يروحوا سوا، وبيقول له كيم المفروض إنه يطاردها لو عايز يكسب حبها، بس هو بيسيبها وبيمشي وبيقول له عندها ناس كتير تحميها. أما شيا بتوقفها شين علشان تتخانق معاها، بس جيانج بيتخانق بدلها، فبتخلع شيا أثناء الخناقة مع صاحبتها نان. وبيكون هان في طريقه للبيت وبيقول له كيم لو عايز يفوز بحب شيا يتعلم منه، وأفضل طريقة يجيب البنت بيها إنه يفضل وراها. بيديله هدية وبيقول له البنات بتحب الحاجات دي وخليك ورايا وانت هتكسب. أما شيا بتكون لسه في الجامعة وبتعتذر من نان على تصرفات جيانج، وإنها وعدتها إنها هتجمعهم سوا لأن نان بتحبه، وطلبت من شيا تساعدها تقرب منه وتخليه يحس بيها. بس نان بتكذب عليها وبتقول لها ما انت عارفاني بحب أي حد معدي، أهم حاجة يكون حلو. بس نان بتنشغل عن شيا، فبيجي لها 3 حيطان كده وبياخدوها بالعافية، وبتفضل هي تزعق لهم علشان يسيبوها، فبيقفلوا بقها علشان يخلصوا من زنها. وبعدها بنشوف شيا وهي في بيت كبير وعمالة تتخانق مع البودي جارد، بس بتسمع نحنحة كده من حد كبير، وأول ما بيتكلم بيقول إنها جميلة، فبتقول في نفسها الخطف المرة دي جنتل. فبتعمل نفسها بنت ناس وبتقعد قعدة أمينة شلباية، بس ما بتخلاش قعدتها من النظرات النارية اللي بتوجهها للراجل العجوز اللي بيروح علشان يديها مية، فبتمسك إيده علشان توقعه. في اللحظة دي بيوصل لينج اللي بينادي على جده، فبتعمل شيا ستوب قبل ما تضرب الراجل، وبيسأله لينج إيه اللي هو عمله ده. بيقوله الجد كنت عايز أعرف مين اللي أذت حفيدي، وكنت فاكرها بنت عادية لكن لقيتها جميلة وقوية، علشان كده قررت أجوزكم بعد الدراسة. وبيؤمر واحد من رجالته يتصل على القاعة يحجز الفرح، وواحد يحجز تذاكر الطيران، وواحد تاني يحجز الفندق اللي هيقضوا فيه شهر العسل. فشيا بتقوله حاسب يا حاج انت بتعمل ايه، هو في جواز بالسرعة دي؟ فبيقول لها وهل هناك ما يمنع؟ بتقوله طبعا في ما يمنع، انا اصلا مرتبطة. في الاثناء دي نان بتتصل على هان تسأله على صاحبتها، فبيقول لها انا فاكر انها معاكي. بتقوله ابدا ده انا اخر مرة سبتها مع جيانج. فبتيجي افكار عبيطة لهان ان جيانج خطف شيا، فبيطلع جري علشان يروح له، لكنه بيلاقيه في وشه وهو خارج من البيت، وبيسأله على شيا وانه قلقان عليها لانها مش بترد على تليفونها. لسه هان هيتخانق معاه بتوصل عربية وبتنزل منها شيا هي والجد ولينج، وبترحب بيه شيان وبتقوله عاش من شافك يا حاج. بيقول لها انت كل لما تكبري تحلوي عينك يا حاج. المهم بيقول لها الجد انهم جايين في جواز وجهاز. بتسأله مين معلش؟ بيقول لها انه عايز شيا لحفيده لينج. فبترد هي وجيانج في نفس الوقت وبيقولوا له لا. شيان بتسأل جيانج انت مين معلش؟ بيقول لها مش مهم، المهم ان شيا مش هينفع تتجوز لينج. بتقوله طبعا لانها مخطوبة لهان، بس جيانج بيعترض وبيقول لها انه بيحبها وتعتبره تجوزها. بتقوله شيان اركن انت شوية كده خليني اخلص مع الحاج. بس الحاج بيقول لها انه عارف قصة شيا ومهمتها انها تعلمها وبس، وبعد الدراسة هيجوزها حفيده، وقراره ده مفيش فيه رجوع. بيفضلوا يقسموا ويختاروا في شيا اللي بيعتذر لها لينج عن اللي جده عمله، وبيقول لها ادخلي نامي لان الموضوع مطول هنا وانا هبقى اقول لك القرعة رست على مين. بتروح شيا اوضتها وبتلاقي هان مستنيها قدام اوضتها، وبيسألها ليه ما كانتش بترد على تليفونها، فبتقوله انه كان صامت وما شافتهوش. بتسأله لو قلق عليها، بس هو بيقول لها انا اقلق عليك انتي؟ ابدا، انا اصلا مش عارف جد لينج ايه اللي عاجبه فيكي. بتقوله انت عبيط؟ هل انت عبيط؟ ما انت كنت ماشي حلو، حتى امبارح طلبت مني اني اكون حبيبتك، بس عموما انت عبيط وسيبني علشان انام. وبتقفل في وشه الباب وبتروح تنام. تاني يوم بيكونوا رايحين المدرسة وشيا مش بترضى تركب مع هان، وفي فصل هان بتكون شين بتحاول تتقرب من هان بس بينفض لها. بيروحوا بعدها البيت وهان بيكون متضايق، وبتطلب شيان من شيا انها تتكلم معاها شوية. بتسألها لو جد لينج راح لها المدرسة، بتقول لها لا. فبتفرح شيان انه رجع عن قراره. بتوصل بعدها شيانج بيت هان وبتكون شيان مش حباها وعايزاها تمشي، لكن شيانج بتقول لها انها جايبه هدايا للكل وبتوزعها عليهم. بس شيان بتقول لها مش شايفه ان الوقت اتاخر، وبتطلب من كيم انه يوصلها لانها خايفه ان هان يطلع ويشوفها. بس بيطلع فعلا وبيقول لها عايزه اتكلم معاكي. بيسالها ايه اللي جابها، ولو فاكره اني لسه بحبك تبقي غلطانه وانا نسيتك من بدري، والافضل انك تنسيني انت كمان. وبتكون شيان واقفه تتجسس عليهم هي وشيا، وبيخرج هان يقول لها انه شافها، وبيطلب من شيا تيجي وراه علشان تطهر له الجرح. تاني يوم في المدرسه بيكونوا في صف التمثيل، وبيقول لهم المدرس اللي هيفشل هيشيل الماده، وبيبدا يوزع عليهم الادوار، وبيكون دور جيانج بوتاجاز، اما نان بتكون شجره، وهان بيكون عايز يبدل دوره، لكن المدرس بيقول لهم اللي هيعترض على دوره
دوره يعتبر نفسه شايل المادة. وبتكون ماريا في شغلها وبتشوف شخص متخفي جوه المدرسة، فبتطلع تجري وراه بس مش بتلحقه. وفي صف التمثيل بتحاول شين ترخم على جيانج لكنها مش بتعرف. اما هان بيروح لشي علشان يصالحها وبيقول لها ان الزعل هيخليها تكبر بسرعة، فبتقول له انت مش قلت اني وحشة وكمان بتطلعني عجوزة؟ وبتقول له اعتبر اللي بينا انتهى. بيبدأ فصل التمثيل وبيكون دور شين وزي نمامين، وبيجي دور هان في الكلام لكنه بياخد دور رين، فبيحاول رين يوقفه بس مش بيعرف. وبيبدأ هان يهزق في شين وزي وبيعمل نفسه انه بيمثل وانتهزها فرصة علشان يخلص القديم والجديد. اما شيا بتقوله يلتزم بالنص والا كلهم هيشيلوا المادة، لكن هو بيكمل وتمثيله بيعجب المدرس وبيقوله يكمل. فشين بتسلط زي تقوم توقع شيا، بس بتقع شين في شر اعمالها وبيقوم جيانج وبيوقعها والكل بيقوم على بعضه وبيتخانقوا. وبيروح جيانج ورا شين وبيقول لها تبطل اللي بتعمله، لكن هي بتقوله ان ده ما كانش اتفاقهم. وبتكون نانسة معاهم وبتاخد نص الكلام وبتمشي، اللي بتفهم منه ان جيانج بيضحك على شيا ومتفق مع شين عليها، لكن الحقيقة هتظهر كمان شوية لانه حذرها انها تقرب من شيا. طبعا نان مش بتسكت وبتاخد شيا عند جيانج وبتقول لها الخاينة اهو. فبتقوله شيا انا جاية غصب على فكرة. بيسألهم جيانج ايه اللي خلاها تقول كده، بتقوله انها سمعته وهو بيتفق على شيا مع شين، لكن هو بيفهمها اللي حصل وبيقول لها ان هو اللي اتعرض للخداع من بنت في مدرسته القديمة علشان كده انطرد منها. وشين عارفة اللي حصل لانها بنت عمه. بينصدموا لما بيعرفوا انه قريب شين ومحدش في المدرسة كلها يعرف. وبيطلع بعدها يقف في وسط المدينة وبيعترف بحبه لشيا اللي بتروح توقعه في المية. وبتروح بعدها مع هان في العربية اللي بيكون زعلان من اعتراف جيانج ليها، بس هي بتحاول تصالحه. وبينصحوا كيم انه يديلها الهدية بتاعته، فبتسأله لو جاب لها هدية وبتطلبها منه لكنه مش بيرضى يديها لها وبيقول انه ما جابش هدايا ليها. بيروحوا بعدها وهي بتصر تغير له على الجرح لانه ما كانش عايزها تقرب منه، وبيديها الهدية وبتشكره عليها. بعدها بيسألها لو بتحب جيانج، بتقوله ليه هو انا اتعميت؟ المهم بيتصالحوا. تاني يوم في المدرسة الكل بيعرف حكاية جيانج وبيبدأوا يعاملوه كويس ولا الملوك. واول لما بيدخل الفصل الكل بيحاول يتقرب منه وهم ما كانوش طايقينه من الاول. فبيسأل نان لو تعرف ايه اللي بيحصل، بتقوله ان الكل عرف هو مين علشان كده غيروا معاملتهم معاه. وبتدخل شيا الفصل وبتطلب من جيانج يتكلموا وبتاخده بره وبتقوله انها مش بتحبه ولازم يدور على حد بيحبه غيرها. فبيقول لها انا كنت متوقع ردك ده زي الرواية بالظبط، علشان كده هفضل وراكي لحد ما توافقي. ومش بتعرف شيا تخلص منه. بيكون عندهم بعد كده حصة رياضة، الالعاب عندنا يعني. وبيقابلوا فينج اللي شكله كده اشتغل في المدرسة. وبعدها بنشوف شيانج اللي بتحاول تتقرب من شيا لكن نان بتحذرها منها، يمكن تكون خطة منها علشان توقعها في مشكلة. لكن شيا بتقول لها ان شكلها طيبة ومش بتاعة مشاكل. اما فينج بيكون مع جيانج وبيديله نصايح علشان شيا تحبه. فبيسألوا جيانج ليه بيعمل كده معاه، بيقوله انه مش بيحب هان ومش مرتاح له ونفسه يطمن على شيا وهو عنده المواصفات المطلوبة، فعلشان كده قرر يساعده. بيكونوا الطلاب بيلعبوا وبيلاقوا ماريا موقعة واحد. وقعته ازاي بقى؟ هقول لكم، حتة ابرة وخلصت الموضوع. فبيسألوها لو هو ده الشخص اللي كان بيتسلل بره المدرسة، بتقول لهم ايوه. وبيكشفوا وشه وبينصدموا لما بيعرفوا انه تيان. بياخدوه بعدها على العيادة وبيسألوه رجع امتى وليه ما قالهمش، بس ماريا بتقول له ايه اللي ملبسه كده. بيقول لها انه كان بيدرس فن التخفي وكان حابب يجرب فيهم، بس الظاهر كده ان دي مش الحقيقة، لكن كله هيبان بعدين. فبيسألوه لو ناوي يرجع يدرس لهم تاني، بيقول لهم لسه مش عارف لو المدير هيعرف. فبيدخل جيانج وبيقول لهم هيخلي بابا يتصرف. فبتفرح شيا انه تيان هيرجع وجيانج مصدق يترسم قدام شيا. وفي البيت بتبلغ شيان برجوع تيان اللي عايزة تعمل له حفلة استقبال. فبتقول لها شيان انها ممكن تعملها في البيت. بتفرح شيا انها لقت مكان وكمان هيتجهز كويس. وبيرجع تيان الفصل والكل بيحبه لانهم مبسوطين انه رجع تاني. وبتطلب منه شيا يفضل معاهم ويدرس لهم لحد التخرج. اما تيان بيشكر جيانج لانه رجع المرة دي بسببه. واول حاجة بيوزعها عليهم تيان درجات فصل الرقص اللي شيا بتسقط فيه وبتكون زعلانة. ولما بيعرف جيانج بيكون عايز يساعدها لكنها مش بترضى. فبينصحوا فينج يشوف محترف يساعد شيا بداله. وفي بيت هان بيكون قاعد يراقب النجوم وبيسمع صوت خبط وبيروح يشوف مين لانه فاكره حرامي، لكن بيلاقيها شيا اللي بتتدرب علشان تعيد الامتحان. ولما بيعرف انها سقطت فيه بيقول لها انه هيعلمها. وبيبدأ هان يعلمها الرقص طول الليل، لكنها لما بترجع من المدرسة كانت هتموت وتنام. ولما جيانج بيكلمها بتقول له يسيبها ترتاح لانها فاصلة وعايزة تنام. بتروح شيا تقعد مع تيان اللي بيشكرها على اهتمامهم بيه هي ونان، وبيقول لها انه مش عايز حفلة استقبال، بس شيا بتصر وبتقول له ان شيان هي اللي هتتكفل بيها. لكن هو بيقول لنفسه شكلنا هنتفضح. بنشوف نان وشيا وهم محتارين في هدية يجيبوها للمعلم تيان. فبتلاقي شيانج جت تساعدهم وقالت لهم بما انه مهتم بالرسم فاللوحة افضل اختيار كهدية ليه. وهنا حبت شيا انها تشكرها فعزمتها على الحفلة وهي وافقت. بعد ما بتمشي شيانج نان بتحذر شيا منها. بتبدأ حفلة الاستقبال والكل بيكون
وصل، والمعلم تيان بيشكرهم على الحفلة. بيجي دور ماريا وبتدي لتيان الهدية وبتطلب منه يفتحها، وفجأة بيدخل جيانج وبيروح يقعد جنب شيا، وصاحبنا هان هيولع من غيرته. بعد ما بيخلصوا أكل بيخرجوا بره، وهنا تيان بيشكر ماريا على الهدية، بس هي بتكون متضايقة منه وحاسة إنه مخبي حاجة. وهم قاعدين يتكلموا بتدخل أم هان وتقول لهم كل واحد يختار شريك للرقص، وبنكتشف هنا إن أم هان السوسة اللي دايما بتتنصت عليهم شافتهم امبارح وهم بيتدربوا وفضحتهم. فجيانج ما صدق وراح يطلب من شيا ترقص معاه، فهان زقه وقال له هي عايشة في بيتي وأنا اللي هرقص معاها. وفي الناحية التانية تيان لسه بيعرض الرقص على ماريا، والبنت لسه بتمد ايدها علشان ترقص معاه. بنلاقي واحدة داخلة جري على تيان وبتاخده بالحضن، وبنعرف ان اسمها كريستال الكراش بتاع تيان، لان لما كان في امريكا انقذها من ناس كانوا هيسرقوها، ومن يومها وهي وقعت في حبه وبتعتبر نفسها خطيبته. وبنكتشف ان ابو كريستال واحد من اغنى 10 اشخاص في العالم، فطبعا الكل بيقول لتيان مبروك يا بختك. وماريا قاعدة شوية وهتكسر حاجة عليهم، فبتقوم تمشي، وبعدين الكل بيمشي وتنتهي الحفلة. تاني يوم بنلاقي جيانج نايم وزعلان ونان بتطمن عليه، ففينج بيسألها ايه اللي حصل له، بتعرفه انه زعل لما شيا رقصت مع هان. وبنعرف هنا ان فينج هو اللي عرف جيانج بالحفلة. كمان فينج بيعرف نان ان جيانج بيحاول يدور لشيا على مدرس متخصص في مادة الأدب لأنها ضعيفة فيها، وبيطلب منها ما تعرفش شيا بكده لأنه حابب يعملها لها مفاجأة. بنلاقي بعد كده هان راح يتكلم مع تيان شوية وإنه شايفه سرحان ومش بيرد على مكالمات كريستال، فبيسأله لو كان بيحب ماريا. وهنا بنعرف ان تيان بيحب ماريا بس مش عارف يعترف لها ازاي، وكمان مش عارف يقول لكريستال انه مش بيحبها. وبعدين بنلاقي هان اخد شيا علشان يشربوا قهوة ويخرجها من درس الأدب، وهي بتقول له انها هتعزمه بس هو بيطلب حاجات غالية، وهي بتقول له اطلب حاجات اقل شوية لانك لو دفعت هعوضها لك تاني وده هيفضل دين عليا. وهنا بيفتكر شيانج انها كانت بتقول له نفس الكلام، وفجأة بنلاقي شيانج داخله عليهم وبتقعد بينهم، فبتشوف هان طلب نفس الأكلة اللي كانت بتحبها وانه في عادات قديمة ما اتغيرتش فيه، بس هو بيقوم وبيمشي ومش بيعبرها. فشيا بتقول لها انه مزاجه على طول كده بحالات وانها اتعودت على تصرفاته دي. بعد كده بنلاقي جيانج بيحكي لفينج انه شيا بتحب هان علشان كده وافقت يدربها في الرقص وهو لا، وفينج بينصحه انه لازم يقعد معاها علشان يقربوا من بعض اكتر. فبيروح جيانج يطلب من شيا وهي ماشيه مع نان انهم يزوروا بيت عيله جيانج الصيفي سوا، بس شيا بترفض وبتحرجه فبيمشي وهو زعلان. بس نان بتعاتبها انها جرحته لانه كان بيحاول يساعدها، وبتعرفها انه كان بيدور لها على مدرس ادب يذاكر لها، فبتزعل شيا من نفسها وبترن عليه بس تليفونه بيكون مقفول، فبترن على فينج علشان يوصلوا بيها. ورغم ان جيانج بيكون معاه بس هو بيكذب عليها، بيقول لها انه مش عارف هو فين، وبيسالها عن اللي حصل فبتحكي له، فبيقول لها انه من عيله غنيه ومش متعود حد يعامله كده وممكن يعمل في نفسه حاجه فاقبلي عرضه. وهي بتقول له انا برن عليه علشان اقبل عرضه وتليفونه مقفول. راح جيانج قايل لها انا موجود وعرفت انك قبلتي عرضي ومفيش رجوع فيه. تاني يوم فينج لقى شيا جايبه نان وشيانج معاها، بعدها ركبوا العربيه واتحركوا. في المدرسه بنلاقي كريستال بتدور على تيان وبتسال ماريا عليه، وماريا بتقول لها انها ما شافتهوش، فبتنصحها ماريا تبطل تجري ورا تيان لانه مش بيحبها وده واضح من تصرفاته وهروبه منها. لكن كريستال بتقول لها اللي بيحب حد بيفضل وراه لحد ما يقنعه بحبه، ولو هتستسلم بسهوله يبقى ما تحبش من الاول. هنا بتفهم ماريا انها لازم تتمسك بحبها لتيان وتصارحه هي الاول. نروح لجيانج وشيا ونان وكمان شيانج بعد ما وصلوا المزرعه، وزي بتكون هناك وبتصورهم من غير ما يشوفوها وبتنزل الصوره على جروب المدرسه، فطبعا كله اتكلم وقال ان شيا كانت مع هان. ودلوقتي بعد ما شيانج رجعت شيا علقت فينج. طبعا هان شاف الكلام ده وقام بسرعه علشان يروح لشيا، وبنشوف ان فينج كان حاجز اوضتين وبيحاول يحجز اوضتين كمان بس الفندق محجوز. وهنا بتيجي زي وتفضل تزهق فيهم، بس شيا بتقول لفينج انها والبنات هيباتوا في اوضه سوا. بعدين بيروحوا يقعدوا في الكافيتيريا وبيطلب جيانج الاكل اللي بتحبه شيا، بيعرفها ان فينج هو اللي عرفه باكلها المفضل، اذ فجاه تلاقي هان داخل عليهم وبيعرفهم انه كان متضايق وخرج وبالصدفه قابلهم. فبتسال شيا المفروض هان يروح امتى، فهان بيزعل ويقول لها انت مش عايزاني هنا، بس شيا بتقول له انها بتطمن عليه بس، وان الطريق بالليل بيبقى خطر وكمان مفيش اوض فاضيه يحجزها. فبيتفقوا ان هان هينام مع جيانج في نفس الاوضه. في الاوضه بقى هان وجيانج بيفضلوا يتخانقوا مين هينام على السرير، وهان بيعرف جيانج انه ينام في اي مكان تاني لان هو اللي هينام على السرير. بعدين هان بينام وبيروح جيانج وينام جنبه، فنلاقي جيانج عرف يخلي هان يطلع يجري من الاوضه بطريقته. وطبعا انتوا عرفتوا ازاي. لما بيخرج هان بيلاقي شيا واقفه بره هي كمان، بيتكلم هان معاها وبيعرف منها انها جت علشان تقضي وقت مع اصحابها مش علشان جيانج، وبيفرح بده. بتعرفوا شيا ان العلاقه بينها وبين جيانج مش زي ما اصحابها بيقولوا، وبعدين بتحاول تقنعه يصلح علاقته مع شيانج بس هو بيزعل منها وبيمشي لانها مش حاسه بحبه ليها. بس شيا بتكون عارفه انه بيحبها لكنها حاسه دايما انها مش من مستواه وان شيانج هي المناسبه ليه.
ليه. تاني يوم بيتجمعوا علشان عندهم باربيكيو. جيانج بيروح يساعد هان بس هان بيوقفه وبينحرج جيانج. طبعا جيانج بيستغل الفرصة علشان شيا تتخانق مع هان، وشيا بتطلب من هان يعتذر بس هان بيرفض وبيزعلوا من بعض. اما هان بيمشي وبتروح شيانج وراه، ونان بعدها بتروح تطهر لجيانج جرحه. بعدها راحت لشيا وحذرتها من شيانج تاني وتبطل تساعد شيانج علشان ترجع تاني لهان. ونان بتقول لها كفايه تكذبي على نفسك لانك بتحبي هان، وادي لنفسك فرصه انك تحبيه، ولو مش بتحبي هان فاقبلي حب جيانج ليكي. فبتزعق لها شيا وبتقوم تمشي. بنروح لشيانج وهي ماشيه ورا هان وهو بيقول لها ما تمشيش ورايا، وهي بتقول له انه متغير معاها والتغير ده مش بسببها، وانه لو متضايق منها يطلع غضبه عليها بس ما يطنشهاش كده. بس هان بيقول لها انها مشيت وسابته من غير ما تعرفه اي حاجه، وانه استناها كتير ووثق فيها بس هي ما رجعتش. فبتحاول شيانج تصالحه وتعرفه انها مش هتعمل كده تاني، بس هان بيرفض وبيمشي ويسيبها. وبنشوف شيا وهي ماشيه وزيو ماشيه وراها، وبعدين بتسمع شيا صوت حد بيطلب مساعده، فبتدور على مكان الصوت وبتدخل اوضه صغيره كده، بس زي بتقفل عليها الاوضه وبتتحبس شيا جوه. هل شيا هتعرف تخرج لوحدها ولا هان هيجي ويلحقها؟ تابعوا معانا للاخر. بنكتشف ان شيانج شافت زي وهي بتقفل الباب على شيا بس رفضت تساعد شيا. زي بتقول لها انهم ممكن يساعدوا بعض يخرجوا شيا من حياه هان، بس شيانج بترفض وبتقول لها الحيل دي قديمه يا حبيبتي، جددي شويه. فزي بتقول لها مش خايفه اعرف هان انك رفضتي تساعديها؟ قالت لها يا هبله، ما انت كده بتفضحي نفسك ان انت اللي حبستيها هناك، وبتمشي وبتسيبها. بعدين بنشوف جيانج وهو بيسال نان على شيا، بس نان بتقول له مش عارفه، وبيرن عليها بس تليفونها بيكون مقفول. فبيتعصب هان على جيانج لانه ما خدش باله من شيا. بعدها بيتفرقوا علشان كل حد يدور عليها، فبتروح نان مع جيانج يشوفوا الكاميرات، وهان بيروح يدور عليها لوحده بعد ما بيرفض ان شيانج تروح معاه. شيا قررت انها ما تستسلمش وانها تحاول تخرج بنفسها، فبتحاول تخبط الباب برجليها علشان يتفتح. وهان وهو بيمشي سمع صوت خبطة الباب وعرف انها جوه، وحاول يفتح الباب بس كان عليه قفل، فرن على جيانج علشان يجيب حاجة تفتح القفل. وقعد هان يتكلم مع شيا لحد ما جيانج يوصل، وشيا بدأت تتكلم عن طفولتها وازاي لازم تكون شجاعة علشان تحمي مامتها، واعتذرت له على انها كانت بتكلمه عن شيانج وانها بس كانت بتحاول تخفف عنه احباط الماضي وتصالحوا. وبيقرروا بعدها يفتحوا الباب، واول ما خرجت شيا قامت حضن هان على طول. نان حضنت شيا وقالت لها انها مش هتزعلها تاني ومشيوا. جيانج سأل هان ان كان بيحب شيا ولا لا، بس هان رفض يجاوبه. فعرفوا جيانج انه بيحب شيا وانه مش هيسيبها لحد غيره. وبعدين بياخد هان شيا وبيرجعوا البيت. تاني يوم بتروح شيا المدرسة وبتلاقي لينج رجع. بتروح تسأله عامل ايه واخبار ايده، وبيعرفها انه بقى تمام بس جده بيسأل عليها على طول. وشيا بتعرف لينج انها هتيجي تزور جده قريب علشان تعتذر له انها مش بتروح له. فلينج بيقول لها ان جده عامل حفلة بمناسبة ان ايده بقت كويسة، وبيعرفها ان جده طلب منه يعزمها. فلينج بيعرض عليها ياخدها في اخر الاسبوع وهي بتوافق. بعدين بنشوف لينج وهو بيتكلم مع هان وبيحاول يصلح علاقته بشيانج، لان هان كده مش عارف حقيقة مشاعره تجاه شيانج، وهل هان لسه مهتم بشيانج ولا لا، وان هان بمعاملته كده بيأثر على شيا كمان. فبيقرر هان انه يصلح من معاملته مع شيانج. ولما شافها تعبانة اخدها وراح لعيادة المدرسة، لكن ماريا بتعرفه انها تحتاج فحص شامل وانه ده مش متوفر في المدرسة ولازم تروح مستشفى. وبتشكره شيانج انه وداها العيادة وانه سامحها واتكلم معاها، وكانت فاكرة انه مش هيسامحها ابدا، بس هو قال لها ما تتعبيش نفسك كتير وهمشي دلوقتي علشان الحصة هتبدأ. بنشوف تيان وهو رايح لماريا في العيادة لكنه مش بيلاقيها، فبيرن على تليفونها بس بيلاقيها سايباه في العيادة. ولما بيروح يشوفه بيلاقيه جنب ورق، بس بيقع ورقة من تحته وبتطلع انها شهادة تخصص في الطب باسم ماريا. وبتدخل ماريا عليه وبتقوله ما يبصش في حاجتها وان كده تطفل على خصوصياتها. فبيسألها لو ناوية فعلا تسافر وتسيبه وتتخصص، لان الشهادة اللي معاه دعوة سفر للدراسة في الخارج. بس ماريا بتقوله انه ملوش الحق انه يتدخل في حياتها وكفاية عليها استنته كتير، بس هو بيترجاها ما تسافرش وتسيبه لانه عرف قيمتها خلاص ومش هيقدر يخسرها لانه بيحبها وممكن يحارب الدنيا كلها علشانها. وبيقول لها انه عرف ان هو انسان مستهتر ومش مسؤول، لكن بيوعدها انه يتغير علشانها ويتحمل المسؤولية. فبتقوله ان كريستال بتحبه ولازم يكون معاها وممكن تتعب لو سابها. بس تيان بيقول لها انه لف كتير وشاف بنات كتير لكنه اتأكد ان مفيش غيرها احتلت قلبه، ولو وافقت ما تسافرش وتفضل معاه هيتغير علشانها. بس ماريا بتسكت ومش بترد عليه، فبيفتكر انها رفضت، بس هي بتقوله ان اقناعها مش هيكون بالسهولة دي وان قدامه 3 شهور بس علشان يقدر يقنعها ما تسافرش. مش كتير 3 شهور. المهم بيحضنوا بعض وبيتصالحوا. في اللحظة دي لازم يدخل حد علشان يفهم غلط. يدخل مين بقى؟ ايوه هي كريستال اللي بتقوله يا خاين انا كان لازم اسمع كلام بوبي من الاول لما قال لي ان الرجاله مالهمش امان وانت طلعت منهم. وبتنزل دمعتين وبتطلع تجري بره. فبتقوله ماريا يلحقها قبل ما تعمل في نفسها حاجه، وبتعمل فعلا لانها اول ما بتخرج بتخبط في المعلم اللي بتقع في حبه
حبه من اول وقعه، والظاهر كده ان كريستال بتقع في حب اي حاجه صيني. بنشوف بعدها شيا وهي بتتغدى مع جد لينج، وما شاء الله مسحت الاطباق، فبيسالها الجد لو عايزه تحلي، بس بتقول له كفايه كده، هودي فين؟ بيقول لها الجد انه عرف من لينج انها بتحب تصميم الازياء، وبيعرفها ان جدة لينج كانت بتصمم ازياء، وبيعرض عليها انها تشوفهم. بتوافق شيا لانها ممكن تتعلم كتير منها. بيروحوا يقعدوا في الصاله وبيجيبوا صندوق قديم للجد، وبيفرجها على الازياء بتاعت مراته، وبيقول لها رغم انها قديمه الا انها كانت مليانه بالحياه. بتقول له شيا انهم تصميمات جميله، بس وهي بتتفرج بتقع صوره مقطوعه من الورق، ولما بتبص فيها بتلاقيها مامتها، فبتسال الجد ليه عنده صوره امها ولو في اي صله بينهم. بيقول لها ان كان حاسس من الاول انها بنت سو لانها تشبهها كتير في شبابها. وبيقول لها الجد ان هو ووالدتها كانوا اصدقاء قدام، وبتطلب منه يحكي لها عنه شويه، فبيوافق يحكي لها. اما عند هان بتكلمه شيانج وبتقول له ان في معرض لعالم الفلك ستراف، وانها قدرت تحجز تذكرتين ليهم بصعوبه، وستراف بيكون العالم المفضل لهان. فهان بيقول لها انه هيفكر وممكن يجي. بنرجع لشيا بعد ما خلصت مع جد لينج، لكنها قبل ما بتودعه بتساله لو يعرف باباها. بيقول لها انه ما يعرفوش، لكن والدتها قالت له مره انه كان عايش في جويجوك، ودي بلد حبيب مامتها. بتمشي بعدها ولينج بيروح يوصلها، وبيقول لها لينج لو عايزه تعيط وتتكلم هو موجود، لكنها بتقول له لا، وبتنزل وبتسيبه. وبتكون سرحانه لدرجه انها مش بتلاحظ شيان اللي بتنادي عليها، وبتدخل اوضتها وبتقرر انها تدور على باباها، وبتروح لهان علشان يساعدها، بس بيكون خارج فمش بترضى تقوله، وبتروح تلم حاجتها علشان تمشي. بس قبل ما بتسيب البيت بتسيب رساله انها هتبات في بيت نان، وبتخرج بعدها وبتوقف تاكسي وبتمشي بيه. بيروح هان علشان ينادلها تتغدى، لكنه مش بيلاقي رد منها، فبيدخل الاوضه يدور عليها، لكنه بيلاقي رسالتها ومش بيلاقيها، لكنه بيشوف تذكره القطر اللي وقعت منها، فبيخرج بره علشان يدور عليها. اما هي بتدور على التذكره مش بتلاقيها، فبتطلب من التاكسي يرجع تاني بيها للبيت. واول ما بيوصل بنلاقي هان مستنيها بره، وبيوقفها وبيتهمها انها عايزه تهرب وتسيب البيت، وكمان بيقول لها انها تهرب مع جيانج، لكن هي بتزعق فيه وبتقول له انها رايحه تدور على باباها، وبتكون هتدخل علشان تدور على التذكره، لكن هان بيوقفها وبيركبها التاكسي، وبيقول لها انه جاي يدور معاها عليه. في الاثناء دي بتكون شيانج مستنياه، وبتتصل بيه لكنه بيقول لها انه مش هيجي، فبتقول له انها تستناه، لكن هو بيقول لها انه مش هيقدر يجي والافضل ترجع. وبيخلص معاها كلام، بس هي فجاه بتتعب وبتقع في الارض. وبيكون هان لسه في طريقه لجويجوك، وبتقول له شيا انها عايزه ترجع ومش عايزه تكمل، لكنه بيطمنها انه هيفضل جنبها لحد ما تلاقي باباها. وبيجي له تليفون من المستشفى بيبلغوه ان شيانج تعبانه ومش عارفين يتوصلوا لاهلها، لكن هو اخر حد كانت مكلماه علشان كده اتصلوا بيه. هان كان عايز يتصل بكيم يروح لها، لكن شيا بتقنعه انه لازم يروح لها، وان هي استنت 10 سنين مش هتيجي من يوم، وبتقوله انها هتكون معاه وتشجعه. تفتكروا والد شيا لسه عايش؟ فبيوعدها هان انه هيساعدها ويرجع باباها ليها. وبعدين بيوصلوا المستشفى. هان بيسال شيانج ما راحتش للمستشفى ليه زي ما ماريا طلبت منها، لكنها بتقوله نسيت. شيا بتسال شيانج فين باباها ومامتها، فشيانج بتقول لها ما بقوش موجودين. بطلتنا الهبله تفهم طبعا لا. بتسالها شيا هم راحوا يجيبوا لك اكل، وهان قاعد يشد فيها اللي هو يا بنتي اسكتي، بس شيانج بتعرفها انهم ماتوا من زمان. وبعدين بيقوم هان وشيا علشان يمشوا، بس قبل ما بيمشوا هان بيعرف شيانج انه بعت حد علشان يهتم بيها. شيا بتعرفها انها تزورها تاني يوم، وبيودعوها وبيمشوا. وهم ماشيين شيا بتقول انها هترن على ام هان تطمنها لانها خرجت من غير ما تعرفها. بتكتشف شيا انها نسيت فونها عند شيانج، وهنا تفكر هل هي نسيته فعلا ولا ايه اللي حصل بالظبط. خليك متابع معايا. بترجع شيا وهان لاوضه شيانج، بيلاقوا شيانج بتاخد جرعه كبيره من الدواء علشان تموت، فبيوقفوها. وبتحكي لهم شيانج انها لما كانت في فرنسا ما كانتش بتعرف تنام، فدكتورها كتب ليها حبوب منومه وكانت بتنام عليها كويس، وبعدين ما بقتش بتجيب معاها مفعول، فالدكتور وقفه لها. فشيانج جابت انواع ادويه تانية واخدتها، واكتشفت لما وصلت المستشفى انها مدمنه. هان مش بيصدقها وبيسالها ان كانت عملت كده علشان يشوفها يا ترى معاه حق ولا لا. شيانج بتقوله لا، وانها لسه بتتعود على المكان تاني، وبتديله الفيزا اللي شيان ام هان كانت اديتها لها علشان تساعدها في دراستها. وشيانج عرفت هان انها ما استخدمتش حاجه منها، وانها اشتغلت علشان تصرف على نفسها، ودراستها كانت بمنحه فده خفف عنها، وكانت عايزه تعتمد على نفسها وتثبت انها تقدر تعيش من غيرهم، لان الناس كانوا بيقولوا انها بتعتمد على فلوسهم. هان بيسالها ايه اللي رجعك دلوقتي، بتقوله انها لما سافرت سابت روحها معاه. بيقرب هان من شيانج، وبتبدا شيانج تتاسف له وانها عايزاه يسامحها. هان بيعرفها انه سامحها من زمان، وهنا بتحس شيا انها عزول فبتطلع وتسيبهم. بعدها شيانج بتسال هان هي شيا راحت فين. هان بيلاقي رساله على تليفونه انها رجعت البيت، وبعدين هان بيودع شيانج علشان يمشي، فشيانج بتشكر هان، والواد بيستغرب ويقول لها انت اول مره تقولي شكرا. وبنعرف ان شيانج هي اللي سرقت تليفون شيا علشان يرجعوا تاني، وده طبعا يعرفنا ان شيا طلعت هبله خالص وصدقت خطه شيانج. تاني يوم في المدرسه نانو وشيا كانوا بيقروا اعلان عن مسابقه تصميم ازياء، واللي هيفوز هيروح مدرسه ازياء
أزياء في فرنسا. فنان بتشجع شيا إنها تشترك، لكن شيا بتتردد لأن الموضوع مش سهل. طبعا شين ما بتلاقي فرصة تزهق شيا، بس شيا ردت عليها وخلتها سكتت، ما عرفتش ترد. بس شين عرفتها إن عيلتها هي اللي مجهزة المسابقة دي. هان بياخد شيانج من المستشفى ويوصلها المدرسة، والطلبة لما بيشوفوهم بيفتكروا إنهم رجعوا لبعض، ولما بتشوفهم شيا وهم ماشيين سوا بتزعل. في الفصل زي بتبعت رسالة لشين تعرفها إن هان جه المدرسة الصبح مع شيانج. بنروح لنان وشيا وهم قاعدين في الكافيتيريا بعد ما شيا قررت تسجل في مسابقة الأزياء. بتدخل عليهم شيانج اللي بتشكر شيا لأنها ساعدتها ترجع لهان، لكن شيا بتقول لها إنهم صحاب من الأول وكده كده هيرجعوا لبعض. شيانج بتعزم شيا إنها تحضر معاها عشاء بالليل. لسه بتكمل كلامها راحت نان قايله لها شيا هتكتب معايا الواجب بالليل. فشيانج قالت يا خسارة، أصل كنت هخرج مع هان لوحدنا وكنت عايزاها معانا. فنان راحت قايله افتكرت إني هروح عند تيتا النهارده وممكن شيا تروح معاكم، بس شيا بتتردد. فشيانج بتقول لها عندك فرصة تفكري لحد ما يخلص اليوم الدراسي. بعدين بتيجي تمشي، شيا بتلف تودعها، راحت موقعة عصير على ورقة تسجيل المسابقة. وهنا بتعرف شيانج إن شيا ناوية تسجل فيها. جيانج بيكون قاعد مع فينج وعمال يشتكي له. دلوقتي جيانج بيحب شيا، بس شيا بتحب هان، وهان بيحب شيانج، وتقريبا شيانج بتحب هان هي كمان. بس برضه واضح إن هان بيحب شيا برضه، بس الأكيد إن شيا مش بتحب جيانج، والدنيا كده بقت لخبطيطة. وجيانج حاسس إنه حتى مش محصل دور البطل التاني. فينج بيقول له يا ابني انت ما قلتش غير ولدين في اللي انت قلته كله. جيانج بيقول له طب ازاي اقدر اكون البطل الاول علشان شيا تحبني؟ فينج بيقول له دي سهله خالص، وبيحكي له على المسابقه وان شيا بتحب تصمم الازياء، فالمسابقه دي عيله جيانج اللي منظماها واكيد هيكسبوا شين. جيانج بيقول له سيب الموضوع عليا وانا هتصرف علشان شيا تكسب. وبنلاحظ شيانج بدا يزيد عليها التعب، وشيا بدات تتجاهل هان لانها بدات تبعد عنه وتمشي مع نان مره تانية. بس هان بينادي على شيا وبيسالها بتتجاهله ليه. شيا بتعرفه انها مش بتتجاهله وبتساله لو عايز منها حاجه. بيطلب هان منها انها تتعشى معاه بالليل، فبتساله شيا لو هيتعشوا لوحدهم. فهان بيعرفها انهم هيخرجوا مع شيانج. فشيا بتقول له انتم هتخرجوا مع بعض، هتدخلوني بينكم ليه؟ هان هنا بيحس ان شيا غيرانه وبيسالها، بس شيا بتنكر انها غيرانه وبتمشي وبتسيبه. وجيانج بيقول لهان انها مش هتروح معاه، كمان بينصحه انه يركز مع واحده بس، وبيمشي بعدها ويسيبه. بنشوف شيا بتسال نان لو هيكتبوا الواجب سوا، بس نان بتقول لها انها كانت بتكذب، بس هي ما فهمتش. شيا بتسالها ليه كذبت، فبتقول لها نان ان شيانج كانت بتغيظها وكان لازم احافظ على كبريائك. ونان بتقول لشيا اتاكدتي يا هبله ان شيانج كانت مصاحباكي المصلحه؟ ونان بتعرفها انها لازم تروح معاهم وتحافظ على حبها لهان. بعدين هان بيطلب من شيا تركب العربيه علشان يخرجوا مع شيانج. شيا بتعنده وبتقول له مش هركب غير لما تنزل تفتح لي الباب، فبينزل يفتح لها. وبتقرر شيا انها تحافظ على كبريائها. نان بتبقى مبسوطه بكده ونشوف مين فيهم هتكسب. بيجي جيانج وبيقول لها انت مبسوطه على ايه؟ كان لازم توقفيها. بيقعد هان وشيا وشيانج مع بعض، وبتفضل شيانج تتكلم مع هان وتغيظ شيا بكلامها. وهان بيدي شيانج منديل تمسح الاكل من على بقها، بس هي مش بتعرف تمسحه كويس. هان بيمسحه لها وشيا بتقول انا خلصت وهمشي. هان بيقول لها اقعدي هنمشي سوا. فشيانج بتسال شيا لو ملت استماره المسابقه. شيا بتقول لها ايوه. وهان بيزعل لما بيعرف انها اشتركت. بيوصلوا شيانج لبيتها. بعدها هان بياخد شيا المكان وبيسالها لو اشتركت في المسابقه علشان تبعد عنه. شيا لسه بتبرر له اما قرب منها. شيا بعدته عنها وبعدين مشيوا، وبيفتكر هان ان شيانج بعدت عنه علشان نفس المسابقه. وقتها هان كان طلب من شيانج انها ما تسافرش وتسيبه، بس هي ما عبرتهوش وسافرت. تاني يوم بيوزع تيان بطاقات اللي دخلوا المسابقه، وشيا مش بتكون فيهم. نان بتروح لشين علشان عارفه انها اللي عملت كده، بس شين بتنكر انها عملت كده. شيا بتقول لنان انها خلاص مش عايزه تشترك وبتاخدها وبيمشوا، لكن شين بتوقفهم وبتقول لها خلينا ندور في الكتب علشان تعرف مين اللي عمل كده. ولما بيدوروا بتخرج زي الاستماره من كتاب شيانج. فشين بتتهم شيانج انها اللي سرقت استماره شيا، ومحدش بيصدق شيانج لما بتقول انها ما عملتش ده. لكن هان بيقول انا متاكد ان مش شيانج اللي سرقت الاستماره. كمان من امتى شين بتحب تساعد حد ومحدش شاف شيانج وهي بتسرقها؟ شين بتحاول تقنع شيا انها تشتكي شيانج، لكن شيا بتقول انها مش عايزه تدخل المسابقه. شيانج بتزعل ان شيا مش مصدقاها وبتمشي. بيروح وراها هان. فنان بتعرف شيا ان مش شيانج اللي سرقتها. بتروح شيا علشان تعتذر من شيانج، وجيانج بيروح وراها. لما بتوصل شيا بتلاقي شيانج وهان بيحضنوا بعض. بيحاول جيانج وقتها انه يخفف عنها، فبياخدها جيانج المكان تاني ويفضلوا يتكلموا. بيقول لها جيانج ان طالما هي بتحب هان تعترف له بحبها، لان شيانج بتحاول تتقرب منه وهتخطفه منها. بتستغرب شيا من كلامه لانها عارفه انه بيحبها. جيانج بيعرفها انها قويه من بره بس لطيفه خالص من جوه، وعلشان يعرف شخصيتها دي كان لازم يفهمها ويراقبها كتير. كمان مش معنى كلامه ده انه تنزل عنها، بالعكس هيفضل يحاول يقرب منها. وجيانج بيسال شيا لو حابه يساعدها تدخل المسابقه. شيا بتقول له انها مش عايزه تدخلها خلاص. وبنشوف هان هو وشيانج رجعوا لبعض تاني. بتكون شيا خارجه من المدرسه وبتتفاجئ بلينج اللي جاي ياخدها علشان تقابل جده. شيا بتسال لينج هو ليه مش بيجي المدرسه بقاله فتره، فبيقول لها انه هيسافر تاني يوم بره البلد لان دي رغبه
جده، وبيسألها لينج لو هتتصل على هان تعرفه انها خرجت معاه، بس شيا بتقوله ان هان مشغول ومش هياخد باله من غيابها. بيوصل السيد كيم علشان يوصل هان وبيسأله عن شيا وبيطلب من هان يتصل بيها. هان بيقوله كان المفروض انها اللي تتصل طالما كانت مستعجله ومشيت. بتقعد شيا ولينج وجده سوا وبتسأل شيا جد لينج هو ليه مهتم بيها كده. بيعرفها الجد ان مامتها كانت عزيزه عليه وشيا دلوقتي تعتبر حفيدته، وبيقول للينج ان شيا كان زمانها مراته دلوقتي وعنده حفيده صغيره. فبيرد لينج انه خلاص مسافر وملوش لازمه الكلام ده. بيقول الجد لشيا انها ممكن تسافر مع لينج تدرس هناك، كمان مامتها هتكون فخوره بيها وهي بتحقق حلمها وهيشيل كل تكاليف دراستها وسفرها. بس شيا بترفض وبتقوله انها هتعمل كده بس بنفسها. بيعرفها الجد انها تفكر حتى لو مش هتسافر مع لينج وحبت اي وقت تسافر هو موجود. بنشوف جيانج وهو بيطلب من عمه انه يساعده لانه بيحب بنت مختلفه ومش بتحترمه خالص وبتهزقه دايما. وبنعرف ان عمه هو اللي مربيه من صغره ومقرب منه اكتر من باباه. عمه بيوافق يساعده، وفي بيت هان بيكون هو ومامته مستنيين شيا ترجع البيت، وام هان عماله تطلب منه يتصل على شيا لكن هان بيقول لها هي عارفه الطريق وهترجع لوحدها. بعدين الجرس بيرن، راح هان طالع جري على الباب علشان يفتح وبيتفاجئ بلينج قصاده وجاي يوصل شيا البيت وبيقول لها ما تنسيش تفكري كويس. فطبعا هان قال تعالي لي الاوضه دلوقتي، فبتبعت له على الفون عايز ايه. بيقول لها هان تجيله علشان عايزها. بتروح لاوضته علشان تعرف عايزها ليه. هان بيسالها ايه الموضوع اللي قالك لينج تفكري فيه. بتقول له شيا انها حاجه شخصيه. طبعا هان بيتخض وبيقول لها حاجه خاصه ازاي بينك وبينه، وهنا بيفتكر انه موضوع جوازهم. فبتقوم شيا تمشي وبتسيبه. هان بيقول لها ممكن ما نزعلش من بعض، وبيسالها لو مش هتدخل المسابقه بسببه وانه يقدر يدخلها مدارس تصميمات كتيره وكمان هيفتح لها بعد ما تتخرج محلات كتير من غير ما تحتاج تسافر. بس شيا بتعرفه ان المسابقه قفلت خلاص وانها حابه تحقق ده بنفسها من غير ما تعتمد على حد. تاني يوم بتدخل شيانج الفصل بتلاقي كلام على السبوره عنها. شيانج بتتهم نان انها اللي كتبت ده لانها اول واحده دخلت الفصل. يا ترى مين اللي كتب الكلام ده وهل شيانج ليها دخل بيه؟ هنشوف، بس نكمل الملخص. نان بتعرف شيانج انها مش اللي عملت كده ورغم انها مش بتحبها بس ده ما يخليهاش تعمل كده. هان بيدخل الفصل وبيسال نان لو هي اللي كتبت الكلام ده. نان بتقوله لا طبعا، وشيا بتصدقها وتعرفهم ان مش نان اللي كتبت كده. هان وقتها بيقول للكل ان اللي هيضايق شيانج يبقى كانه ضايقه هو. بتنتشر الاشاعات ان هان زعق لشيا بسبب شيانج. بيوصل الكلام لفينج اللي بيكون عايز يتخانق مع هان لانه زعل شيا وبيحذره من انه يتعرض لها تاني. وفينج بيعرف هان ان شيا خرجت من المسابقه علشانه. بيروح هان يعاتب شيا على اللي عمله فينج بس بيتخانقوا وشيا بتزعل منه لانها افتكرته بيتكلم على نان. بنعرف ان شين اتفقت مع شيانج انهم يكتبوا الكلام اللي كان على السبوره ودي كانت خطه منهم علشان يوقعوا بين شيا ونان. نروح لشيا اللي قاعده متضايقه بسبب خناقتها مع هان وبتحاول نان تتاسف لها لان الخناقه بسببها، لكن شيا بتقول لها انها مش زعلانه منها. وبتقرر شيا انها تسيب هان لانها اتاكدت ان هان وشيانج لايقين على بعض، لكن بتزعل شيا انها اتخلت عن حلمها والمسابقه علشانه. بس جيانج بيجيب لها كارنيه انها اشتركت في المسابقه. بتفرح شيا جدا وبتحضنه وبتشكره. بنعرف ان شيانج بقت حكم في المسابقه. وبنرجع فلاش باك قبل 6 شهور لما كانت في فرنسا، كان شغلتها وقتها في غسيل الاطباق وفجاه ايدها وقفت. وقتها راحت للدكتور وعرفها ان ايدها اليمين فيها مشكله ملهاش علاج. فبتقرر ترجع لهان لانها خسرت ايدها ومش حابه تخسره هو كمان. بتكون شين قاعده مع باباها على الاكل وبيعرفها انه قبل شيا حبيبه جيانج في المسابقه. بنشوف هان وهو بيتكلم مع صوره شيا وانها احرجته قدام المدرسه وان محدش عامله بالطريقه دي قبل كده غيرها. اما شيا بتكون قاعده مع مامة هان اللي بيسحبها من مع مامته وبيطلب من شيا انها تعتذر له، بس شيا بترفض تعتذر لانها ما عملتش حاجه. وبعدين بيفضل يتكلم معاها شويه. بعد ما بيخلص بتعرفه ان جيانج ساعدها تدخل المسابقه تاني. وبنروح لشين اللي بتعرف شيانج ان شيا دخلت المسابقه، لكن شيانج بتقول لها ما تقلقيش هتخسر لاني حكم في المسابقه وهساعدك. والمدرسه كلها بتعرف ان شيانج بقت حكم في المسابقه حتى شيا اللي لما بتعرف بتقلق. بنشوف نان وهي بتحذر شيا من شيانج لانها هتحاول تخسرها المسابقه. في الاثناء دي بيكون هان نازل على السلم اللي بيشاور لشيانج علشان يمشوا سوا. شيا لما بتشوفهم بتاخد نان وبيمشوا وراهم يتصنطوا عليهم. وبيشوفهم جيانج وبيسالهم بيعملوا ايه، فبتشاور نان على هان وشيانج. بنعرف ان جيانج حجز اوضه لشيا علشان المسابقه وبيعرف هان بالكلام ده. هان بيسال شيا لو ده اللي هي عايزاه. شيا كانت لسه هترفض بس القهوه بتقع من ايد شيانج فبيتخض هان عليها وشيا بتتضايق. فبتقرر انها تروح الفندق مع جيانج وبياخدها جيانج الاوضه وبيكون مجهزها بكل حاجه هتحتاجها. تاني يوم بتبدا المسابقه. بتكون اول مرحله عباره عن قميص ابيض ومعاهم الوان. المطلوب منهم انهم يبدعوا ويدوا للقميص الابيض شكل مميز. الكل بيبدا يلون ما عدا شيا. واول ما الوقت بيقرب يخلص بتمسك الالوان وبتبدا ترسم على القميص وبتخلص مع نهايه الوقت بالظبط. الحكام اخدوا القمصان علشان يحددوا الفايز. بتكون شيا في المركز الاول وشين بتتضايق من ده. بيشوفهم هان من بعيد وبيكون مبسوط لشيا بس بيمشي من غير ما يتكلم معاها. وبيشوف جيانج وهو جايب لها ورد واصحابها بيهنوها وشيا بتقبل الورد منه
عنه. اما شين بتقول لشيانج انها متضايقه بسبب خسارتها قدام شيا. شيانج بتقول لها ان المرحله دي كانت عن الابداع، وشيا ابدعت اكتر واحده وخرجت عن المعتاد. بس شيانج بتطمن شين انها هتساعدها المراحل اللي جايه، وانها لازم تثق فيها لو هيتعاونوا سوا. بنشوف شيا وهي رايحه للسور في مكانها المفضل، وبتكلم مامتها وبتقول لها فاضل على تحقيق الحلم خطوه، بس بتتفاجئ برساله من معجبها المجهول مكتوب فيها بالتوفيق في المسابقه. هنا بتشك شيا ان المعجب ده يعرفها وقريب منها. تفتكروا ممكن تخمن انه هان؟ هنعرف الملخص اللي جاي، استنونا علشان تعرفوا اللي هيحصل. وما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل فيديوهاتنا الجديده. واشوفكم في ملخص جديد. سلام.